قال له بنصور ما بقدر انزل. طال المسدس تبعه وطخ بالهواء. معظم الطاقم اللي موجود معاك هم رجال كتير بيعرفوا شو بدهم يعملوا، كتير بيحبوا يفرضوا شو هم شايفين. بعتقد انتوا اخر جيل من صناع السينما في فلسطين والله بشكل واضح. السينما دمرت ناس كتير، حبوها كتير وأحبطتهم كتير. أنا بالنسبة إلي حبيت أعمل فيلم ما نشوفش فيه ولا إسرائيلي، يعني رجلين إنجليز كبار هيك بالعمر وجايين، فبقول له واحد في فيلم فلسطيني، فشو بقول له واحد منهم؟ بقول له it's too early for a Palestinian film. انت بتشوفي اصلا انه السينما اداة تغيير؟ كنت أشوف إنه السينما أداة تغيير. تجيك ليلى عملت لك فيلم بسيط كتير بتقنيات كتير بسيطة، تأمل إنه قصتها وصدقها في القصة رح ينال إعجابك يا أحمد بقاوي. مش رح ينال إعجابك، أنا عم بقول لك. عشان لا هيك بنان. لا مش لا بالضرورة. الألماني بعطيك فند ألماني عشان تصرفوا على الألمان، وإذا المهرجان مهم ترتفع قيمتك وقيمة فيلمك، وإذا المهرجان متوسط هالقد بيكون قيمتك وقيمة فيلمك. محبط جدا يعني. محبط، بس أنا مش محبطة. انت لانك عارفه عندك فعليا مفاتيح البوابات. أنا أظن عقدت كل الشباب في هذا البودكاست، أنا بعتذر من الشباب تسمعوا ليش. مرحبا، أنا ليلى عباس، صانعة أفلام، كاتبة ومخرجة، وهلأ خلصنا حلقة البودكاست تقارب مع أحمد بقاوي. حلقة شوية شائكة، فيها كتير موضوعات بتتعلق في السينما، حبيت أشاركها مع الناس. حلقة طويلة، اللي مش فاضي مش ضروري يحضرها، واللي بحب السينما كتير وحابب يدخل السينما، مجال السينما كمان بحذر، لازم أعمل تحذير قبل ما تحضروها، لأنه فيها معلومات شوية يمكن محبطة شوي عن صناعة السينما، بس كمان فيها إشي واقعي، وأظن لازم أشارك تجربتي مع الناس اللي حابة تخوض هذا المجال. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البقاوي وضيفتي لليوم العزيزة ليلى عباس. في نقاش السينما الفلسطينية بالضرورة بنخوض أسئلة تتعلق بقديش السينما لازم تكون بتعبر عن الواقع، في مقابل آخرين بقولوا أنه السينما لازم تكسر الواقع وتفتح لمخيلتنا آفاق. في جانب آخر وفي رواية أخرى البعض بيعتقد أنه السينما لازم يكون جمهورها الأول الجمهور المحلي أو صاحب القصة. في المقابل البعض بيقول أنه إن لم يتم عرض العمل داخل المهرجانات وفي المهرجانات ويحصد جوائز وداخل دور العرض العالمية شوي الفيلم بيكون نجاحه متواضع. البعض الآخر بشوف أنه لازم نواكب التحديثات على مستوى جودة الصور، ونواكب الشركات ونواكب الإمكانيات لنصنع أفضل فيلم، حتى لو كان ذلك رح يحد من حجم الأفلام ونوعية وقدرتنا على صناعة الأفلام بشكل مستمر. في مقابل آخرين بقولوا مش مهم نواكب بقدر أهمية أنه نصنع أفلام. توجهت لليلى بهذه الأسئلة وغيرها لنقاش كيفية دخول عالم السينما، عالم صناعة الأفلام. إذا حدا فينا بده يعمل فيلم الأول كيف ممكن يعمله، ولكن وجدتها بتحكي عن العقبات والمصاعب بشكل واضح وبشكل جلي، وبتحذر فعليا الناس أو من يريد أن يشاهد أو يستمع هذه الحلقة في سياق أو في اعتقاد أنه ممكن تساعده بصناعة فيلمه الأول. هي بتقول أنه لا، لأنه بتحكي أكتر عن تحديات هذه المهنة وتحديات هذا العمل وتحديات فعليا اللي بتواجهها السينما الفلسطينية. قبل ما نبلش بدي أشكركم مقدما على مشاركتكم معي، أفكاركم، مقترحاتكم، توصياتكم للمواضيع والضيوف، وشكرا على اشتراككم في قناة اليوتيوب ومشاركتكم معي انطباعاتكم وأفكاركم وملاحظاتكم. تقارب بفضل هذه المشاركات بكون أقرب لإلكم دائما. شكرا أيضا لداعمي تقارب ومن يدعم ومن يستثمر في استمرار محتوى تقارب من خلال الرابط الموجود في وصف الحلقة. وبهيك بنبدأ. وعملت طنجرة قهوة عشان نكون
تكفي للقاء؟ قد ايه مدته؟ والله انا شفت اشياء 3 ساعات و4 ساعات والله احنا لنمل من بعض او نكتفي من الاسئله، يعني طيب، هيك المعادله. تمام. اوكي، الا اذا عندك فعليا موعد مسبق لا ما خبريني عنديش، عنه لا لا ما فبنتاكد عنديش، انه ننهي. لا ما عندي. ودائما فعليا هيك الناس بتيجي شو اسمه بتتفاجأ بالوقت، بس يعني اذا خلص هيك اذا الحديث سيسرنا بالضبط بالضبط بالضبط. أمم. يعطيك العافيه ونورت تقارب. اهلا وسهلا، شكرا كثير. اول اشي انا امبارح حضرت الفيلم تاعك، كنت بحب جدا لو اصلا انت موجوده هون. يعني لو انت اصلا موجوده باسطنبول او انا موجود في البلد، كان مباشره بتصل لك انه تعال بدنا نشرب فنجان قهوه يعني. عشان الفيلم. يعطيك يعطيكم الف عافيه الله يعافيك. وبالتوفيق دائما. شكرا. اول اشي لفتني فعليا الحضور النسائي الكتير الجامد القوي، اللي واضح انك انت قاعده بتصدر برسائل هيك معنيه. بس بتعرفي فتح فضول طوال الوقت اصلا انه عاده بنحكى هذا هذا الكار ما بين قوسين، أمم. او العمل في السينما مش افضل مكان ودود للمرأة في البلد عنا. برضه مش افضل مكان ودود للمرأة. حلو هذا السؤال، لانه هو آه، عمليا في كل العالم تقريبا وتاريخيا آه، مهنة الإخراج بالتحديد هي كانت ذكورية بامتياز. من بدايات السينما سيطر الرجل، المنتجين والمخرجين بالتحديد، وكان صعب كتير المرأة إنها تخترق، وحتى لغاية الآن في أماكن تدعي إنه هي قاطعة أشواط في موضوع المساواة زي أوروبا وأمريكا يعني. فالفكرة إنه بمكان زي فلسطين في ظاهرة غريبة، في إنه في عدد من النساء المخرجات بالنسبة بالنسبة للبلد الصغير، وبالنسبة لوضع البلد الغير طبيعي بالمرة. في إشي هناك في بارقة أمل كتير منيحة في موضوع المخرجات النساء في فلسطين. هلا هي ليش هي مهنة يمكن كتير، هي كتير قاسية الحقيقة، ومش أي حدا لا رجل ولا مرأة بيقدر يعملها، لأنه تتطلب خليط غريب من المهارات. بتتطلب أول إشي قوة شخصية هائلة. أنت في راسك إشي وبدك تطلعه من ناس تانيين، بتلاقي مرات تعاون وبتلاقي مرات كتير مقاومة يعني، لا وعندهم input هم كمان، لأنه هم كل واحد فيهم فنان بمجاله. فأنت بدك توظف كل هاي العناصر حتى يحققوا رؤيتك أنت، وهاي مهمة كتير كتير صعبة، وجد بتتطلب، مش يعني ليست لذوي القلوب الضعيفة عن جد يعني. وكمان في ناس بيعملوها بالقوة، يعني في ناس بيعملوها بالصوت العالي وبالتخويف وبالترهيب وممكن بعطي نتائج في بعض الأوقات، بيعطي نتائج، بس كمان أنا بالنسبة إلي كان لازم أعملها بطريقة اللي بدي أحصل على النتائج اللي بدي إياها، ولكن بنفس الوقت في أمامي كم كبير من الناس اللي لازم أخذهم بعين الاعتبار، هم وتاريخهم ومعرفتهم وفنهم ونفسيتهم فكمان إنك تكون مخرج وكمان في عندك هذا النوع من الاهتمام بالآخرين، كمان كتير صعب يعني. انت بدك تختار انت اي نوع من الناس بدك تكون، اي نوع من المخرجين بدك تكون. ستانلي كوبريك مثلا زمان كان يعني يطلعوا كل الناس اللي بيطلعوا معاه من الافلام يطلعوا بحالات نفسية شنيعة يعني، بس افلامه وتجنن. فبدك تختار، بدك تعرف انت مين وكيف تتعامل مع الناس، وكيف مرات تكون حازم جدا ومرات توظف غضبك بشكل ايجابي، ومرات بنفس الوقت تكون إنسان وحنون وتفهم وتستوعب وتحتضن فهي بدها خلطة مش سهلة يعني. بس اذا بدي تحكي لي عينيا، حلو الاجابه هاي الجوله اللي عملتي لي اياها التعريفيه، بس اذا في إشي عيني، تحديات عينيه فعليا بواجهوها النساء في البلد تحديدا بشكل كمخرجات. خاص كمخرجات وكعاملات بشكل عام فعليا في مجال السينما، ممثلات وغيرهم، يعني ايش طبعا بتحسي انه طبعا طبعا. أول شيء في العادة بيكون معظم الكرو، معظم الطاقم اللي موجود معاك هم رجال. وتعرف هو في إشي فيها، في إشي في صناعة السينما، هو
مثل يعني إذا بتسميها صناعة بتفهم إنه فيها أشغال شاقة، بمعنى في أشياء بدها تنحمل، في أشياء بدها تتعلق، في أشياء الكاميرا بدها تنجر مرات، بدها مان باور بالعادة اللي بيعملوه الرجال. فأنت بتكون يعني كامرأة محاط بعدد غير قليل من الرجال اللي كتير بتعرف يعني كتير بيعرفوا شو بدهم يعملوا، كتير بيحبوا يفرضوا شو هم شايفين. فإنك أنت أنت كامرأة تنسمع وتحترم وينفذ اللي أنت بدك إياه، عن جد مش سهل، عن جد مش سهل. وعلى فكرة أنا يعني كنت بحكي مع مجموعة من صناع الأفلام الصغار هذيك المرة، وكنت بقول لهم إني أنا كمان يمكن موضوع العمر كمان بلعب دور. يعني أنا لو قبل 10 سنين 15 سنة ما بقدر كنت أعمل هذا الإشي. يعني أنت بحاجة كمان توصل لمرحلة من النضج والثقة في نفسك، بتخليك تقدر تفرض مرات انت رؤيتك ومش تفرضها، كمان تقنع الاخرين فيها، وهم ينظروا لك بنوع من الاحترام اللي بخليهم يعملوا الاشياء اللي انت بدك اياها عن اقتناع. فلا مش سهل، مش سهل. يعني اذا بدك امثله عمليه كمان في البلد، بعيدا عن الطاقم نفسه وفريقك نفسه، بالبلد نفسها كمان في اشي تجاه السينما، دايما في شك تجاه السينما، والنوايا دايما مشكوك فيها. يعني احنا مثلا واحنا هذا الفيلم عم بنصوره، في حدا من الجيران في احدى العمارات اللي بنصور فيها طلب لنا الشرطه لانه ابصر شو بنعمل يعني. ومجرد ما في مجموعه من النساء وفي كاميرات جابوا لنا الشرطه يعني. الاشي الثاني كمان حالة البارانويا شوي اللي احنا بنعاني منها واللي هي مفهومة. كان في احد البيوت بدنا نصور فيهم في البيرة، والجيران والناس كلهم اجوا، لانه كنت رايحه انا والمصور وتبع الاضاءه، والمان كانوا هدول الفريق، جزء منهم الماني كمان. هلا بعدين بنحكي عن موضوع الانتاج المشترك. فكانوا الالمان بتعرف يعني شقر وشكل، وحاطين النظارات هاي النظارات اللي احنا بنخاف منها كتير، اللي بتشبه النظارات الاسرائيليه. وانا شكلي كمان مش كتير بساعد يعني اني انا فلسطينيه. فرحنا عم بنفتش على البيوت، فاجولنا بقلق يعني الجيران والمنطقه، انه انتم شو بتعملوا، شو بتسالوا، ليش عم بدكم البيوت؟ وحكوا لاهل البيت اوعكم توقعوا إشي معاهم، اوعكم توقعوا إشي معهم، انه احنا مستوطنين وجايين بطريقه ملتفه يعني نسطوا على البيت. عرفت كيف؟ وبالشارع كمان، بالشارع وانت بتصور كان في عنا بعض المشاهد اللي بالشارع كمان، في يعني لا مجتمعنا مرات قاسي كمان ومش جاهز، وطريقة يعني رجل الشارع كيف بتعامل مع فريق تصوير وامرأة هي اللي بتقوده، لا مش لطيف يعني. اللي سمعناه واللي تعرضنا له لا مش لطيف، بس كمان يعني ما بوقفناش يعني إشي زي هيك. هي بدك تنشر هذا النوع من الثقافة، وإنه وفي سينما وفي نساء بتخرج وفي فريق طاقم نساء، بدكم تبلشوا تتعودوا على وجود هذا النوع من النشاط الثقافي. ليلى، انت اصلا لما دخلتي هذه المساحة او هذا الكارير، كنت عارفة بانه في هذا النوع من التحديات، ولا سمعتي بس السمع مش مثل الشوف؟ السمع مش مثل الشوف، أكيد السمع مش مثل الشوف، بس يعني عن جد في أشياء قاسية بحبش أشاركها في بعض الأشياء اللي تعرضنا لها من الناس بس كمان في النهاية يعني بخلص التصوير وبتتذكرها كقصص بتحكيها للناس وبتضحك. يعني أنت حسب كيف كمان بدك تتعامل مع هاي المواضيع، بدك إياها تخلق عندك سكارز يعني وتتعقد منها وتحزن وتكتئب وتقول مجتمعي ولا بدك تتعامل معها كمان لأنك أنت كمان فاهم البيئة اللي أنت فيها. وكمان كان في أمثلة في السينما الفلسطينية كمان مؤخرا يعني رجعتنا شوي لورا، لأنه كانت يعني كانت مؤذية للجمهور العام، وبالتالي بتفهم شوي
بس مش كتير بتفهم. لا، لازم كمان إحنا يعني مش راح يوقفنا هذا الإشي، مش راح يوقفنا، يعني بنضل نصور، بنضل آم، لازم يعني والله بتتغير هاي مكروسة انت الأشياء ليلى، بتتغير. شكلك طبعا. مكروسة منيح بالفيلم، تعبانة. صار معانا أشياء يعني عن جد عن جد كتير كتير صعبة ومحزنة، ونطخ علينا من فلسطينيين يعني. لا لا يعني ما كانش سهل، ما كانش سهل، بس كمان مرة لا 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 رح نعمل منها عقد، ولا رح نعمل منها أشياء نحزن على حالنا منها. لا بالعكس، اتعلمنا منها وبنكمل يعني. طيب عندي بس فضول اعرف من غير امم تفاصيل، ليه انطخ عليكم؟ انطخ علينا لأنه في إحدى العمارات كمان حطينا إضاءة. إحنا كنا في شقة في طابق أول تقريبا بنصور، انتوا فبتعرف غالبية أنت التصوير عشان كان رام الله والبيرة صح؟ كله رام الله والبيرة بالضبط، كله اوكي، رام الله يعني احنا والبيرة. بنحكي على قمة اذا بدنا نحكي على هرم الجمهور السينمائي يفترض، او المشهد الثقافي، فبنحكي احنا في وسط المشهد الثقافي. صحيح صحيح. بالضفة اه. وفي منطقة وكنا في منطقة الطيرة، يعني كمان منطقة تعتبر كمان يعني المفروض إنها منطقة مش عارفة شو بدي أسميها، صار مش عارفة شو أطلق عليها، بس يعني منطقة بسكنها نوع معين من الناس بطبقة اجتماعية اقتصادية يعني معينة. فكنا عم بنصور في الطابق الأول، وعشان إحنا بتعرف بدك تعمل حتى لو صارت الدنيا ليل، إحنا بدنا نفرجي إنه لسه نهار، فبتحط إضاءة على الشبابيك من برا عشان مثل الشمس يعني. فارتفعت إضاءتنا شوي عشان هيك تو بوينت على الطابق الأول اللي إحنا بدنا نصور فيه، ارتفعت شوي على حد الطابق الثاني. الطابق الثاني بتسكن فيه يعني عائلة. اتصلت المرأة اللي فوق على جوزها وقالت له الحق الحق في ناس بصوروا فيي. ف فأجا جوزها اللي يعني طلع بيشتغل في إحدى الأجهزة الأمنية، وحكى للشاب اللي واقف فوق مع الإضاءة انزل انت. طبعا بتعرف كيف التستوستيرون يعني انطلق. فانزل انزل، قال له بنصور ما بقدر انزل، انزل انزل. طال المسدس تبعه وطخ بالهواء او على الشاب اللي فوق، بس الحمد لله انه ما صارش اشي ولا حدا انصاب. بس وقفنا يومها التصوير 6 ساعات، عبين ما 6 ساعات في جدول الفيلم هذا عبارة عن خراب بيوت من ناحية وقت ومصاري. فوقفنا 6 ساعات يومها عبين ما حكي، عبين ما واجوا الشرطة وكل الأجهزة الأمنية اللي بدك إياها عشان يشوفوا يحققوا في الحادثة يعني. انا بتخيل قاعد الشاب اللي على فيعني الكرين اللي على الرافعة، يمكن كان بكله فعليا انه الزلمه جاي لانه في حدا قاعد بصور مرته، فهداك بكله بديش انزل قاعد بصور. في مس كوميونيكيشن بين الاثنين، بتصور احتمال بمرتي يعني احتمال وبدكش تنزل. انا هذا المشهد ما شفته من برا، لاني انا كنت جوا بنصور في اشي تاني، فما شفتش هذا. بس سمعنا صوت الطخ، 3 طلقات هيك طلعوا في نص التصوير، ورحنا كلنا نركض طبعا نشوف شو اللي عم بيصير، واتفرج على في معنا كان المان وكان معنا يونانيين من الفريق يعني. فاتفرج على ردة فعلهم على اللي صار. فيعني فبتقلب كوميديا يعني مع الوقت، بس هي في لحظتها مش كوميديا ابدا يعني. الليلة بأوسع من عملك بالسينما، جربي هيك عرفيني على حالك بشكل يتجاوز كل شيء موجود عنك في جوجل يعني. امم والله لأنه ما واضح بعرف لي اصلا فعليا شو أي حدا في جوجل. بيجي، لا والله أي حدا بيجي هيك فعليا، مثلا هم بيعملوا مقدمة عنك بظهرك، أنا بعملش هذا الحكي في تقارب، فبترك الضيف يعرف اه نفسه كما يحب يعني. فأفكر يا خدي راحتك، هاتي شوف كيف بدك تعطينا البايو تبعك، مش بشكل مهني فقط. والله مش بشكل مهني، بعرفش كتير انا احكي عن حالي، بس يعني عن جد انا شخص في هاي الحياة بحاول اخلق معنى لكل العبث اللي انا عايشة فيه واللي كلنا عايشين فيه. وحدا يعني بشغل حالي في أشياء صغيرة يمكن، وبخلق كمان عوالم أخرى أعيش فيها غير العالم الحقيقي. يعني هي السينما كمان أنت
يعني تنسلخ شوي من العالم الحقيقي اللي انت عايش فيه، وبتروح على عوالم أخرى بتخلقها لحالك. لأنه في متعة أولا في إنك تهرب شوي، وإنك أنت تخلق عالم أنت متحكم فيه، وأنت متحكم بشخصياته، وأنت تبنيه زي ما بدك وتهدمه وترجع تبنيه. فبقضي كتير وقت أنا من حياتي هناك في العالم الموازي هذا اللي خلقته لحالي. واللي هو شوي بخفف يمكن وطأة الحياة هي بعاديتها يعني. ف فهيك بعيدا عن شو درست وشو عملت وشو هيك، انا بس هذا الانسان يعني، وشوي مش حدا كتير سوشيال، ولا حدا كتير بيطلع، ولا هذا يعني. خلص هاي خالقة هالعالم الخاص. ولما بكونش انا بعمل اشياء الي، بكون بعيش في عوالم الاخرين يعني. يا بقرا كتب، يا بشوف افلام تانيين او مسلسلات يعني لناس تانيين. فعن جد أنا بحس إني أنا مش كتير موجودة في هذا العالم، مش معاكم طول الوقت يعني. هلا انت دائما كانت عندك مهارات السرد، سرد القصة بهذا بهاي المهارات الإذاعية، ولا يعني تطورتيها مع الوقت؟ أي مهارات إذاعية؟ انا يعني على التليفون لما كنت بحكي معك اول شيء اصلا آه. بنرتب للافكار العامة، عم بتطلع في حدا هون مش طالع بس من سينما، في كمان اذاعي، يعني في اداء اذاعي. وبعتقد كمان وانت قاعدة بتحكي فعليا بالقصص، في يعني في اداء ما ممكن آه. يكون. شوفوا، أنا طول عمري، بس أنا لسه لأني أنا أصلا مش ماخدة عليكم، لأنه هذا إشي رسمي وهيك. لو هذا كان بحدثك القصص أصلا بطريقة تانية يعني. بس لا هذا مش رسمي. أنا مش رسمي. في بعرفش مين اللي راح يشوفه فرسمي، فلازم أحافظ لا على لا. شوية رسمية لازم. ف أنا بحب القصص كتير، وبحب أروي القصص. وبعدين الحياة بالنسبة إلي هي سلسلة من القصص. يعني الناس العاديين، الناس العاديين على أساس أنا مش عادية، لا كلنا عاديين، بس قصدي الناس اللي مش هالقد مأخوذين في عالم القصص، بتمر عليهم الأشياء اليومية وهيك. أنا بالنسبة إلي أي إشي في يومي يستحق أو يحكى منه قصة، هذا هو الجزء الحلو والجزء المهم. وحتى لو في لحظتها كمان هي قصة حزينة ولا مؤلمة في لحظتها، بس بعدين إذا بيطلع منها قصة حلوة أشاركها بحس. فطول عمري بحب كتير أحكي الأشياء، وأحكي شو بيصير معي، شو شفت، وشو صار قدامي. بحب كتير يعني الستوري تيلينج. هذا أظن أحلى إشي في العالم، مش لكل الناس بس يعني أنا بحبه كتير. ف آه، ف واخدني وقت على فكرة كمان أعرف. أنا بعرف إني أنا بحب القصص، بس شو الشكل اللي بدي أستعمله لرواية القصة. فترات كتبت أشياء هيك، أشياء قصيرة وكنت بفكر إنه تنتشر وهي يعني قبل السينما. وبعدين حسيت إنه هاي هي السينما، هي طريقتنا. زمان كانوا يقعدوا حوالين النار ويحكوا قصصهم وقصص أجدادهم ويعيدوا. اليوم طريقتنا يعني المجتمع العالمي كله اليوم في تشارك قصصنا هاي حول النار، هو عن طريق السينما والمسلسلات. فهاي هي الطريقة اللي بنحكي فيها. فشوي شوي هيك أخذني هذا العالم، اللي هو يعني كمان عالم مش سهل. هلأ بنحكي ليه يعني انتم بيكون عندك كتير أفكار وكتير أشياء بدك تعملها، بس كمان إمكانية تحقيقها شوي محدود، لأنه هذا النوع من الفن، إذا بدك تسميه فن، آه، صعب ومكلف جدا جدا جدا. فحتى انت لو بتخطر على بالك قصة حلوة كتير، تقدرش إلا إنك تفكفكها لشو بينعمل وشو ما بينعمل، لشو إنتاجيا ممكن ولشو إنتاجيا مش ممكن، لميزانيتك قديش رح تقدر تكون، قد ايه وقت بدك عبين ما فبتدخل كتير بهاي التفاصيل. فهو في عالم ساحر جميل جدا، بس هو مش في متناول ايدك دايما. هذه هي يعني السينما. طب انا اذا بدي يعني تتجلى مهاراتك في الستوري تيلينج، لا تحكي لنا قصتك ايوه. كما تحبين من البداية وبشكل مغاير تماما عن عن القصص اللي سردتيها عن نفسك أو الوصف اللي سردتيه عن حالك بشكل مختصر، خلينا نحكي. بس أنا بدي عن أتعرف على حياتي نشأتك، على يعني. مسارك، اه، على نشأتك، نشأتي، على اوكي. مسارك طيب. فعليا. تفضلي. تمام.
أنا يا سيدي نشأت في قرية صغيرة جنب نابلس، هلأ بطلت صغيرة، اسمها عصيرة الشمالية. انولدت هناك وعشنا كم سنة هناك. والدتي من نابلس من المدينة ووالدي من القرية. وطبعا في قصص على انه اذا المدنيه اللي تجوزت فلاح وانا عندي ازمه هويه، مرات بحس حالي فلاحه كثير ومرات مرات بتصرف كست نابلسيه يعني. فكمان هذا الازدواجيه موجوده بقوه. فنشأت هناك. بعدين أهلي طلع لهم منحة أنهم يدرسوا في أمريكا، فأخذت من البيئة البسيطة الفلاحية لا معلش، في نقطة مهمة قبليها، إنه أمي طلع لها منحة تدرس في أمريكا، في هذا الحكي في بداية الثمانينات. فراحت بس ما كان في إمكانية إنه تاخدنا معها أنا وأختي الأكبر يعني. فراحت هي وضل أبوي هو يربينا. هذا طبعا كتير بالنسبة للوقت هداك كان يعني أبوي سابق عصره بسنوات ضوئية، يعني إنه ترك مرته صحت لها منحة فتركها هي تروح تتعلم وهو ضل أستاذ بالمدرسة. لأنها ومعاه مدنية البنتين. سمح لها. بجوز. ما بعرف. بجوز. لا بفكر المهم كيف طبعا ممكن الناس تحكي وقتها. ممكن. وطبعا اهل البلد وقتها يعني خد الحكي والنميمه انه طلعت هي لحالها وخلت له البنات وراحت وبعدين. وطبعا كمان كان في قصص تانية انه يعني لانها امي خلفت بنتين، انه هي طلعت على امريكا تتعالج. وقالوا انه هي راحت تدرس بس هي راحت تتعالج عشان تعرف تخلف اولاد. هاي كمان يعني انقالت القصة، نضل نضحك، احنا بنضل نعيدها يعني ونضحك. ف فامي راحت، فضليت انا فترة عايشة عند ستي. ونشأت حياة يعني أو سنتين تقريبا، سنتين ثلاثة، حياة قروية بامتياز. يعني قاعدين في البستان تبع ستي وبنلعب في التراب وأنا جدا سعيدة إني عشت هذه المرحلة، جدا سعيدة. بعدين يعني طلع لأبوي منحة وأمي ساعدته يطلع له منحة وجابته وجابتنا ورحنا على أمريكا. قعدنا فترة عبين ما خلصوا دراستهم. فأنا رحت من البيئة القرية الصغيرة اللي يعني فيها دكانة واحدة، كان دكانتين، لعالم. بتذكر كتير منيح أول ما رحت هناك وشفت رحنا على المول. أنت عارف كانت هاي بالنسبة إلي لطفل صغير طالع من قرية فلسطينية الدكانة هالقد لأنك تروح على المول. فيعني عشت الحلم الأمريكي وقتها بكل تفاصيله. فقعدنا كم سنة هناك وبعدين رجعنا وبعدين انتقلنا لنابلس، وأهلي علموا بجامعة النجاح. وعشت يعني سنوات المدرسة في نابلس. بعدين انتقلنا لرام الله ودرست في بير زيت. وبعدين خلص ضليت قاعدة برام الله ودرست إدارة أعمال، على فكرة ما إلهش علاقة في الفن بالمرة. وما كنتش عارفة أبدا شو توجهي في الحياة. موظفة التسجيل وقتها هي اللي قالت لي شو بدك، فهيك اون ذا سبوت إدارة أعمال، بدون أي سبق إصرار يعني، ولا عن جد. كنت أنا نشأت يعني في مرحلة ما في المراهقة والبدايات هذا، كنت ضايعة كتير يعني، ما عنديش أي توجه. فدرست إدارة أعمال وبعدين تيست أكتر وعملت ماجستير إدارة أعمال. وبعدين اشتغلت شوي وبعدين اكتشفت إنه لا أبدا مش هذا اللي بدي أعمله بحياتي، وغيرت المسار تماما ورحت على الأفلام. وعانيت فترة عبين ما أعرف كيف أفوت بهذا المجال، وحسيت بعدين إني لازم أدرسه بشكل مزبوط عشان إذا بدي أفوت فيه مزبوط. وضليت يعني هيك سنتين ثلاثة كمان عبين ما عرفت أطلع منحة. طلعت درست عملت في بريطانيا، درست إنتاج سينما وتلفزيون. وبعدين رجعت لهون واشتغلت بالأكاديمية فترة، درست فترة في الإعلام والسينما يعني الخلطة هاي. وبعدين
وبعدين يعني وتشعبت واشتغلت أشياء كتير متنوعة. يعني أنت عارف ما عندي عن جد ما عندي مسيرة مهنية هيك واضحة المعالم، وأنا هلأ بحب هذا الإشي. يعني اشتغلت هون في مهرجان أيام فلسطين السنوية السينمائية لعدة سنوات، اشتغلت في المتحف الفلسطيني، هلأ أنا بشتغل مديرة مركز خليل السكاكيني، بشتغل سينما اون ذا سايد لأنه صعب كتير تشتغل سينما وبس هون. وكمان مش بس صعب، صعب ومش حلو، لأنه السينما رحلة فيها كتير وحدة. يعني بتقضي سنوات كتير عبين ما تطلع هالمشروع من الأرض، عبين ما تكتبه وتعيده وتكتبه وتعيده وتموله وتيجي لإنتاجه، وبعدين سنة الأشياء اللي ما بعد الإنتاج، مونتاج وأصوات وغيرها. كل هاي الرحلة كتير طويلة ومضنية وفيها كتير وحدة عن جد. فكمان كنت دايما أحب أضل على علاقة إجمالا مع العالم الحقيقي، بأنه وأحس أني أنا منتجة بشكل يومي. فاشتغلت هاي الأشياء المتنوعة يعني. ف... فهيك، وإنسان بحب أضل أتعلم وأبحبش وأتعلم أشياء جديدة، وكل مرة بكون عندي مشروع في حياتي لإشي جديد، إشي بنجح إشي بيفشل، بس هيك يعني. ما مش حدا لينير، مش خطي بالمرة يعني. بس انت فعليا القصة نفسها اللي حكيتي لي اياها يعني ممكن كيف وصفتيها بعشوائية ما، او بمسار مش خطي ما، بس انا بقدر اشوفها كمان شيء خطي، لانه هذا الدمج ما بين او المسار اللي انت عملتيه بإدارة الأعمال، سواء بكالوريوس او الماجستير، بتقاطع مع شو انت اليوم موجودة في خليل السكاكيني 100%. يعني. 100%. وعلى فكرة يعني بلحظتها كان غلط إني أنا، بالنسبة إلي كان مش هو هذا الحلم المنشود إني أنا أشتغل، إني أنا أدرس إدارة أعمال وبعدين ألاقي حالي بشتغل بوظيفة أو ببنك أو بشركة ربحية أو. بس هلأ أولا الإدارة بتساعدك كتير تدير حياتك، تدير أي مكان أنت موجود فيه، تدير الآخرين بشكل إيجابي. طبعا مش قصدي تسيطر على الآخرين، بس تدير الآخرين وعن جد تفكر كيف تطلع أحسن إشي من الناس اللي حواليك. أم، تنظيم حياتك ووقتك، وهاي مهارات اكتشفت على كبر إنه في يعني نسبة عالية جدا من الناس ما عندهمش إياها، وناس حتى بيشتغلوا في مراكز منيحة لا يفقهوا أبدا أساسيات تنظيم الحياة وتنظيم المكان العمل وإدارة الموارد البشرية وإدارة. فلا، في جانب كتير طلع مهم في هذا الإشي. وحتى في السينما، حتى لما بدك، السينما هي مشروع بالنهاية، بده إدارة بشكل كتير مم. جيد. إدارة الأفراد، إدارة الأشياء على الأرض، إدارة العمليات، إدارة الموارد، إدارة المالية. فلا بتكتشف إنه لا، هذا إشي كتير كتير مهم، كتير مهم. وإنت أنا أخذته فور جرانتد، أنا صرت بعرفه ومش عاجبني وهذا، بس طلع له قيمة كتير كبيرة كتير. وفي مدراء في مؤسسات معروفة ومرموقة جدا ما عندهم مش أساسيات إدارة هاي الأشياء. حسيتي انه انت حكيتي نفس القصة بنفسيتين؟ بالاولى نفسية آه تيست ودرست إدارة اعمال. صحيح صحيح صحيح. والله ما بعرف اقول لك، يعني هاي الاشياء كثير صعب الواحد يقول فيها. يعني انا بالنسبه لي تيست، لانه كان ممكن كمان لو رحت درست اشياء ادب او اشياء هيك، كان ممكن كمان طلع مني اشياء تانية. بس هذا اللو اللي ما له طعم، اللي هذا اللو اللي كلنا بنفوت فيه، لو عملت هيك كان صار هيك، لو عملت هيك كان صار هيك. يعني ما له قيمة فعلية. بس كان ممكن كتير مسار حياتك يتغير بقرار من هذاك النوع. أنا بحب كان هلأ لو درست أدب مثلا. اوكي. على بس فكرة، يلا بس ما. بتعرف الإجابات على هذه الأسئلة أو حتى على تعريف يعني بحس إنه الحدا اللي بيشتغل خارج عوالم الفنون بشكل عام، اللي مم. مثلا عنده مخيلة مختلفة أو ما بدخل بمستويات من الخيال اللي ممكن يدخلوها الناس اللي بتشتغل بالفنون بشكل عام، يعني بتكون الإجابات أوضح، يعني أقل طبعا شكا بالمسارات. طبعا بقدر ما طبعا. انه دائما الحدا اللي بيجي بكون مش متأكد اذا عملت كذا، مش يعني، وبالاخر هو كومبينيشن الواحد بيطلع بين كل التجارب، يعني كومبينيشن بين اكثر من قصة نجاح، بس بتتقدم طوال الوقت بمساحات شك وهيك. ليلى، كيف بتحبيش يتم تعريفك؟
والله ما فكرت بالموضوع ولا هالقد. أنا عندي كتير يعني هواجس بإنه الناس كيف تعرفني أو ما تعرفني. اللي بده يعرف يعرف يعني بالنهاية. وصفك، آه تعريفك. والله بحياتك ما يعني فكرت تعال نبلش بالمرة. من أول، من عند بنت آه المدنية مبدئيا. آه تعال نبلش من هناك ونطلع، لأنه مستحيل في مسارك يعني اللي بس شاركتني إياه هلا من شوي ما كانش في أشياء يعني ما بتفضليها. كثير صعب هذا السؤال، كثير صعب عن جد. ما بفكرش فيه بالمرة كيف، لأنه مم. هذا إشي عن الآخرين، هم كيف بيعرفوني وأنا ما بحبش. مش كثير مفكرة أصلا في لا الموضوع بس أنا مش ولا. بسأل الآخرين ليلى، وأنا يعني آه فاهم آه هلا، أنا مش بسألك عن الآخرين كيف بفكروا، أنا بسأل فعليا أنت بمحل عادي بتسمعي أشياء، في أشياء بتحبيها، في أشياء بتزعجك، في أشياء بتحسي ما بتشبهك. يعني طبيعي، مش بالضرورة إنه في هذا يعني ال أوكي أوكي ها ماشي وصلنا. ماشي طيب يعني. أوكي مثلا أنا بالنسبة إلي اللي هو في نطاق العائلة وفي نطاق الحلقة الأكثر هي العائلة والجيران والأصدقاء أولاد. إنه هاي إيش قاعدة بتعمل في الحياة. آه، إشي إنه هذا إني حدا كتير مبهم وإيش بتعمل في الحياة يعني بالنسبة آه، وفي فترات كمان لما كنت أشتغل على الفيلم وهيك أضل قاعدة بالبيت وعم بكتب فهو للعالم الخارجي مش معروف أبدا هذا الإنسان شو بيعمل، إيش عم بيعمل قاعد. فأنا بالنسبة لهم غاطسة في إشي مش معروف شو هو. مش متزوجة، ما عنديش أولاد. يعني بالنسبة لهم فاتني القطار طبعا. ف... فإيش هذا الشخص شو بيعمل بالضبط في حياته. فهذه اللي كانت كمان فترات مزعجة شوي، إني أنا وكأني لازم أفهم أو مع إني ولا بفهم ولا ببرر صراحة. بس هذا الإشي اللي هي شو بتعمل بالضبط. شخص غير واضح المعالم، مش مفهوم شو بتعمل. يعني بالنسبة لهم أنا من ضيع في الأوهام عمره يعني، وهو احتمال يكون صحيح احتمال يكون صحيح. ليلى، أنت نشأتي أو كبرتي بمحيط مسيس؟ لا لا، يعني بمحيط أكاديمي، أهلي أكاديميين، في عندهم وعي سياسي، ولكن ولا مرة كانت السياسة حاضرة بقوة في بيتنا. وبعدين انا كمان زي ما ذكرت لك، احنا 3 خوات حاليا، واحنا كمان ما عندناش شباب ذكور. هم بالعاده انا عشت الانتفاضه الاولى والثانيه، ولا بالعاده كمان البيت اللي فيه شباب وذكور وهيك بيكون اكثر على انخراط على يعني بمواجهه اكثر يمكن مع مم. البيت اللي نسائي اكثر ما فيش كان هذا انه عندنا شاب يطلع وبدنا خايفين عليه، ما عندنا ما في هيك كان. وبنفس الوقت وعي أنا السياسي كان لازم أنا أشتغل عليه وأنا أطوره، وأجا متأخر على فكرة يعني. آه، ولانه وكمان لانه احنا مش منتميين لاي جهه واضحه او فكر حزبي معين. فانت بالنهايه انت بدك انت تشوف كل اللي حواليك الموجود والوضع والحاله السياسيه، وانت تختبرها، وانت تشوف هو انا وين واقف منها وانا شو بفكر. فكمان هاي رحله لا خطها لحالي، مش من خلال العائله على الجاهز احنا انتمائنا كذا، لا. طب خطر لك أو استحضرت القصة الأولى اللي حركت علاقتك مع فلسطين وخلتها أكثر اشتباكا، سواء أكثر ارتباطا بفلسطين أو أكثر خصومة مع الاحتلال؟ يمكن انه صار هذا الحكي وانا بدرس برا، لانه انت اللي صار معي اني انا وانا موجودة كنت هون. كنت اكثر اشي مأخوذة او اكثر اشي شاغلني الاشياء الداخلية اللي في المجتمع اللي انا مش راضية عنها. اكثر ما وانت عارف هاي اخر 20 30 سنة يعني اوسلو وما بعدها. في لحظات كتير وفي سنوات كتير ما عاد الاحتلال حاضر بقوة في يومك.
وإن كان هو لازال مسيطر على المشهد تماما، بس مش حاضر بشكل يومي معك. ف حطيناه شوي هيك in the back of our heads، شوي نسيناه، وصرنا نركز أو نشوف، أو أنا على الأقل، بديش أحكي عن الناس التانيين، بس تنظر لمجتمعك وشو مشاكله وشو هذا، وتستاء منه وتفكر في كيف ممكن نكون أحسن على الصعيد الداخلي من ناحية الفكر. لما سافرت وعشان أدرس برا، وأول مرة كنت بنحط في أماكن اللي أنا لازم أحكي باسم، يعني لازم أحكي عن فلسطين كفلسطينية، وأنحط في مواقف اللي لازم أحكي my side of the story، قصتي أنا كفلسطينية مقابل قصة أخرى. هناك صرت أحس إني لا، أنا في إشي تاني لازم أحكي فيه، وإنت هون مشغول بالناس وبالمناكفات وبالمجتمع وبإنك تعرف. وكلنا فتنا، أو مش كلنا، النساء أكتر بفوتوا فيها هاي المرحلة اللي كمان أنت بدك تنتزع حريتك كامرأة في هذه البيئة، وإنك أنت تعملي شو أنت شايفة مناسب إلك، فبتنشغل كتير. ومرحلة أوسلو أعطتنا الإمكانية إن إحنا ننشغل شوي بهاي الصراعات الصغيرة. مش صغيرة هي على فكرة، هي مهمة كتير، ولكنها يعني، وهذا ما هو السؤال، هذا أزلي، هي ثانوية. هو هل المرأة يعني وتحررها وحصولها على حقوقها وهيك، هل هو كان ثانوي ودايما لازم يكون تركيزنا الأول على القضية الأكبر، ولا هو التحرر بيمشي هاند ان هاند، كله لازم يشتغل مع بعض؟ عشان هاي الأسئلة كانت. بس بقول لك، مرحلة أوسلو أعطت هذا الهدوء الكاذب إلى حد ما لسنوات، والسلام الزائف هذا اللي بيسمح كان لأنك أنت تختبر مجتمعك وتفكر فيه، وتفكر في تركيبته، وتفكر في عقليته، وتفكر في كمان في القوانين اللي فيه وكل هاي الأشياء. وصار الاحتلال والهذا في الخلفية. هلا فانا بالنسبه لي كان اول مره بحمل، بحسني انا حامله قضيه، هي لما كنت برا، وبعدين بتفتح السلسله هاي وما بتوقف يعني. امتى سافرت انت؟ بال 2012. يعني انت، لا انت سافرت 2012 درستي؟ اه وطوال الوقت فعليا، يعني طوال فترة نشأتك في البلد، يعني حتى بمرور الانتفاضة الثانية فرضا، اه ما كانش فيها فرضا تريجرز ولا شيء ما اللي حول هذا النقاش لمشكلة شخصية؟ انت لا لا، يعني لازم احكي اشي مهم اذا هيك. هلا هل انت، اذا انت قصدك انه انت يكون فاعل ولك صوت ولك رأي، هذا تكون عندي على كبر. لكن أنا ربيت في الانتفاضة الأولى، أنا عشت سنوات المدرسة في الانتفاضة الأولى، أنا عشنا، كانت وقتها في نابلس كان في أشهر طويلة من منع التجول انحبسناها في البيت. لا هو أنا يعني أنا واعية شو عم بصير حوالي، طبعا واعية شو عم بصير حوالي. الانتفاضة الثانية نفس الشيء. حتى لا حتى فكرة أوسلو وهيك، يعني كنت صغيرة يمكن، كنت 15 سنة يمكن، بس كمان كان عندي غصة بأنه هذا هو التحرير اللي إحنا كنا بنستناه، هذا هو كل اللي عشناه بالانتفاضة الأولى، هذا اللي أفرزه. لا كان فيه، بس ما كنتش عارفة يعني، ولا مرة كان في عندي سياق أولا أعبر فيه، ولا أنا رأيي مهم أصلا كان في هذيك المرحلة، لا أضيف يعني، حتى لو أنا فكرت هاي الأشياء مش مهم يعني. بس وما عنديش فعل، ما عندي، مش ضمن إشي معين اللي أتأطر فيه ويكون في هذه الأفكار تتبلور بشكل عملي. ما كنت هذا. وفي الجامعة ما كنتش كمان، كان عندي نفور كمان في الجامعة من الفصائل الطلابية الموجودة كمان، ما حبيتهم مش كلهم، لا يسار ولا يمين ولا ومنفرين كانوا بالنسبة إلي صراحة. فكمان نقيت بنفسي عن هذا امتى هاي؟ الإشي. اي سنين جامعة؟ سنين جامعة بنحكي عن ال 98 لل 2002. انت هيك خلص عمري هلا صار واضح وصريح لكل الجمهور، موجود الله على يسامحك. ويكيبيديا، موجود على جوجل. موجود. طيب اوكي.
ولا عمري فقدت شو في على جوجل أصلا. لا حتى فعليا اي حدا يعني وكنت بنتبه اي مذيعه اي فنانه اي مخرجه اي كذا دائما في اسئله عليها. مثلا ممكن تلاقي هذه ما تاكدتش اذا موجوده، بس ما هو عمر ليلى عباس؟ لازم هيك. هل ليلى عباس متزوجه؟ دائما الستات الصبايا دائما بنسال عنهم هذه الاسئله، يعني الشباب ما بنسالوا انه هل لديها او لا، من هو زوج كذا، هيك بتلاقي دائما المخيله عن فعليا. جد؟ أوكي. دايما يعني هذا بنتبه له كثير اصلا لما تعمل سيرش على اي حدا او بدك تبني شخصيه افتراضيه لحدا فيجر لما بكون صبيه. شو الاسئله الاكثر بحثا فعليا بالحياه. بس انا لما كنت بحكي لك 98 ل 2002 عندي كمان يعني لفتني كثير قضيه انه قديش في قضايا اجتماعيه بتخلي القضايا السياسيه في الخلفيه دائما او باغلب الوقت. بس 98 ل 2002 يعني 2000 ل 2002 في كميات من الاحداث اللي صحيح. بتكفكفك بشكل يومي يعني. صحيح. وبعتقد لحدا مثلك كان بالانتفاضة الأولى مرق بمرحلة إنه وهم دخول القوات الفلسطينية، الإرباك اللي صار معنا وإحنا صغار. يعني أنت صار معك بزيادة شوية وعي أكتر لما إجت الانتفاضة الثانية. بفكر انه لا، صار في اشي يعني. بحاول احرضك ترجعي بالذاكرة اكتر لتطلعي حرضتني المشهد هاي. اللي كفكفك. هاي تحرضت هيني. هلأ بالانتفاضة الثانية، طبعا أنا قضيت أول سنتين في بير زيت، كانت أواخر السلام الزائف. آم، كانوا سنتين حلوين، تعرف عم تختبر حياة الجامعة كنت جزء من فرقة بنغني بالجامعة. كنا فرقة سنابل اللي هي موجودة تاريخيا في جامعة بير زيت، فإحنا رجعنا أحييناها. فأول سنتين كانوا حلوين كتير، وكان تعرف اختبار الذات، اختبار الآخر، تعرف أول سنين الجامعة. بالأجت 2000 وكسرت هذا كمان الحياة الطبيعية في الجامعة. وعشنا سنتين بعدين كتير صعبين، اللي هم انسكرت طريق الجامعة في حاج السردة، وصارت حتى رحلة الجامعة يعني إشكالية بشكل يومي. عشان توصل جامعتك بدك تمر من عند هذا الحاجز وتمشي مشي، وتشوف أساتذتك كمان بمشوا مشي. يعني كان في إشي، وكانوا من أسوأ الجنود اللي مروا علي في حياتي كانوا اللي واقفين على هداك الحاجز. يعني يعني مش عارفة كيف أقول لك، بس يعني كانوا متحرشين بشكل يعني فاضح صراحة. ف فهذيك الفترة كمان كانت كتير حياتك زي ما انت كنت مرتبها وعارفها، ورايح على الجامعة ومحاضراتك وأصحابك والرحل، رحل الجامعة أول سنتين، وكنا نروح الرحل اللي في الداخل كمان. فمفتوح كل إشي كان. وقدرت تتعرف على الجزء الآخر من الوطن وتشوفه وتعمل ذكريات فيه وصور. بعدين تيجي سنة الانتفاضة الثانية وبتغير كل تركيبة العالم تبعك، وتصير عن جد رحلتك للجامعة هذا. وتخيل انه بهداك الوقت بدت محاولات تعليم اونلاين. تخيل انت شو كان حالة الانترنت بهداك الوقت، وشو حالة أجهزة الكمبيوتر اللي عنا وهيك. يعني كان وقتها الدايل اب هذا يقعد يزمر ساعة عشان تشبك على الانترنت فكمان فتنا بأشياء غريبة ومش وقتها، ولا العالم تكنولوجيا جاهز لها. أخذ كمان 20 سنة، عبين 25 سنة عبين ما صار بيزبط شيء اسمه تعليم إلكتروني. فكمان كانت هديك الفترة صعبة. وكنا بهداك الوقت كمان مجموعة من الحالمين في الفرقة تبعتنا، بنفكر إنه إذا غنينا بهداك الوقت كمان بنعمل فرق. يعني أنت عارف كان في سذاجة كتير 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 حلوة يعني. كنا بدنا نروح نغني مرات وتكون حالة البلد يعني متوترة كتير كتير كتير، وإحنا مصرين إن بدنا نغني أغاني وطنية، واهلنا زعلانين منا، وتطلعوا شو يعني رايحين تتدربوا هلا على اغاني في وسط كل اللي هذا عم بنصير في اللي عم نمر فيه.
فكمان كان احنا عن جد بسذاجة انه احنا ممكن نعمل اشي ونغني ونضل واللي هو سذاجة حلوة يعني عن جد. واللي هو بنعمله اليوم كمان كلنا في القطاع الثقافي ولا يقل سذاجة عن اللي عملناه وقتها بصراحة. انك انت بتضلك متمسك بانه بفكرة انه الفن ممكن يعمل اشي في هذه الظروف. آه، و بس يعني مرينا كمان بالنسبة إلي يعني في مشهد ما بنساه. إذا أنت عم بتدور على مشهد وأنا عم بحاول ألاقي لك مشهد، بس المشهد اللي شفته يوم ما بدأت الأحداث في رام الله وبعديها صار اجتياح رام الله، اللي هي لما انقتل 3 مستعربين دخلوا على رام الله وانقتلوا على المنارة. أنا هذا المشهد شفته. ف يومها حركة الناس واللي صار يومها هو عن جد مشهد، يعني هداك مشهد يعني هيك أبوكاليبتيك، يعني مشهد قيامة شوي. كان حركة الناس وهذا ما بنساها، هروبهم ابتعادهم عن هذا لأنه عارفين إنه بده يصير إشي كتير كبير في هاي البقعة. وبعدين وانتظار الرد كان كمان يعني احنا هلا اللي بنعيشه اليوم لا ولا يشبه ولا باي شكل ولا اللي بمروا فيه في غزة يعني. لكن كمان وقتها اختبرنا اول مرة كيف انه ممكن اشي يجي من السماء، لانه وقتها اجت الطيارات وبلشت تضرب مواقع معينة، بس ما كناش عارفين هم شو بدهم يضربوا وقديش عشوائي الاشي. وهذه كانت النقلة ما بين الانتفاضة الأولى اللي كانت كلها على الأرض، جيش قدامك انت شايفه مسلح بس انت شايفه وانت سلاحك واضح بايدك وحجرك بايدك. وكانت الرولز اوف انجيجمنت، قواعد الاشتباك في الانتفاضة الأولى كانت واضحة، لحد ما بهديك اللحظة الفارقة اللي هي صار في العدو عم بيجي من فوق وتغيرت قواعد الاشتباك وبطلت فاهم وبطلت عارف كيف ممكن تجابه. فهاي كمان كانت يعني من اللحظات اللي فتحت لنا هيك فصل جديد في تاريخ النضال الفلسطيني أظن. أول شيء أنت كنت تحكي سردة ولا عطارة؟ حاجز سردة ولا سردة. حاجز عطارة؟ سردة. هو سردة كان عليها حاجز وقتها؟ نعم صحيح. احنا وكنا لانه في قطاع طول كرم تعرف حتى في الذاكرة تبعتنا انه كل واحد في مدينته كان في مجموعة من الحواجز حواليها. وين كان في صحيح. سردة؟ وين كان تعرف هلأ في سردة في جامع كبير عليه قبتين ذهبيات. اه عرفته؟ إذا اه مش عارفه بس تمرق من هناك المرة الجاي تفرج بالضبط تحته. ما كانش الجامع هذا موجود يعني، بس كان بالضبط تحته كان هناك الحاجز اللي موجود. ولما حكيتي عن مشاهد تحرش كانت بتصير على هذا الحاجز، امم هذا الحاجز أول شيء كان واحد من الحواجز الرئيسية لمدخل رام الله. واي شيء بين قرى رام الله اللي جاي من بير زيت وكل ما حولها بدك تروح على رام بده الله هذا يمرق على كان وين بده يمرق الموجود منه. من هناك. وبنحكي وعلى يمكن فكرة كمان هو هو حاجز. كمان هو كان كمان مشي، يعني انت كان ممنوع تمرق عنه بسيارتك يعني. بتنزل وبتمشي مسافة وبعدين إذا بدك بتاخد سيارة من مكان تاني. هو حاجز مشي كان. مم. معلش بس لفتني أكتر القصص مم. التحرش اللي بتحكي الفعلية اللي موجودة كانت. بتعرفي هذه التحرش صارت يعني فيها كتير قصص وفيها كتير مستويات، بس بنفع تحكي لي على أنو تحرش عم تحكي لا على يعني لفظي الحاجز؟ لفظي وانت طالب، انت طالبة جامعة عم بتروحي كل يوم على الجامعة وبترجعي وفي مجموعة من الجنود على وبتغيروا بس كله كأنه نفس ال وانت رايح وانت جاي لازم تسمع اشياء يعني وكيف بدك تتعامل معاها كمان يعني. اذا انت في الشارع وسمعت كلمة ما عجبتك بتروح تمسح الارض في للشخص يعني بتقدر. بس في هذا السياق كيف بدك تتصرف؟
بتعرفي في قصص من مكان تاني تحديدا على النساء كانت مثلا بالحواجز ما بين طول كرم ونابلس، اللي مش عارف إذا كانت يعني قصص الناس تداولتها، بس كان في حكي كتير على قضية اللي كانوا يطلبوا من البنات المحجبات تشلح حجابها. امم امم وكانت مثلا هذه بحد ذاتها يكون في هون تحدي وفي قصة في كسر للناس اللي موجودة داخل الباص، يعني صح هيك. صح. ليلى، واحنا عم نحكي على هذه المشاهد، قديش السينما امم لازم تكون طبق الواقع، او بدك تيجي تبدعي وتغل بحالك او تعيدي تقديم هذا الواقع للمشاهد بشكل مغاير، مع الاخذ بعين الاعتبار انه امم يعني بتعرف بدي اتقدم معك بالنقاش اكثر، تفضل انه كثير من تقدم. الصور اللي احنا بنحكي عنها هي اوريدي مأرشفة، مشغولة بافلام وثائقية كثيرة، مشغولة امم باخبار، مشغولة بقصص مكتوبة. بمعنى هلا ممكن انا اروح ادور على حاجز سردة فالاقي مجموعة من الارشيف اللي بتحكي لي شو كان بصير عليه. لما بدك تيجي تعملي فيلم اليوم عن امم الواقع الفلسطيني، قديش لازم يكون طبق الاصل، طبق الواقع عن شو موجود، او بدك تسمح لمخيلتك تعيد تقديمه بشكل اكثر جاذبية، ما بين قوسين يعني. آه، أظن مش مطلوب من السينما إنها تعيد إنتاج الواقع نفسه بحرفيته. آه، لازم يكون في يعني طبقة إضافية السينما بتقدمها. هلا طبعا أكيد مش عم بحكي عن الوثائقيات، يعني عم بحكي عن السينما الروائية. السينما الروائية آه، يعني أنا بستصعب شوي أفكر بإنه كيف بدك تقدم الواقع. هو الواقع على صفحات السيناريو ببطل واقع، هو الواقع بصير جزء من قصة، والجزء من القصة هذا بده يحكمه. بده يحكمه يعني سرد قصصي ما، وما يحتاجه الشخصيات في قصتك، إنه عشان هم يحكوا قصتهم، عشان تكون قصتهم متكاملة، تكون شو بيحتاج. انت بتقدر تاخد اشياء من اللي حصلت في الواقع، بس مش ابدا مش مطلوب ان نعيد الواقع كما حصل بالضبط، وحسب انت شو بدك تعمل بالضبط، حسب قصتك شو هي، شو بدك تقول منها. آه، مش عارفة اذا عم بجاوب منيح ولا لا، مش عارفة. اسألني ليش اكثر مش عشان عارفة؟ آه، اسألني كمان إذا بدك تفصيل أكتر. بقصد مثلا انه في وجهتين نظر واضح اللي مم. بالسينما الفلسطينية. مهم. في السينما اللي بتقول انه مثلا انا ليش بدي ابدع او افكر بكيف اقدم قصصنا وروايتنا، هي اوريدي مهم. اصلا موجوده، وهي بحد ذاتها قصه، وهي جذابه لصناع الافلام وصناع السينما بكل مكان بيجوا بيعملوا هذه القصص. يعني بمكان تاني القصص والاكشن اللي بصير معنا هو قصص الناس بتفكر فيها وبتبدع فيها بمكان تاني. ومن مكان بالمقابل في بعض الاجتهادات بتقول انه مم. اعاده تقديم الواقع كما هو بكونش فعليا بوصلش أوكي. صورتنا كما هي وكذا، او بتلاقي فعليا في الحدا اللي بيجتهد داخل فيلمه، بحط الحاجز وبحط بحط الجدار. مثلا انا انبسطت ما مم. شفت الجدار عندك، يعني شفت اشارات للاحتلال لانه معشعش آه بيومياتنا يعني، آه. بس انبسطت اني ما شفتش الجدار، بس حسيت أوكي. الجدار زي كأنه صار رمزية لابد من انه نبني عليها كل شيء. اذا بدي اخذ بس الجدار في حدا لازم ياخده، وفي حدا عم بتجنب ياخده لانه صار كليشيه. مم. يعني ممكن الجدار نفسه يكون موجود في مشهد هو في الخلفية عشان نفرجي إنه إحنا بفلسطين، ولا عشان، وممكن الجدار نفسه يتوظف بمشهد بشكل كتير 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 فني وإبداعي. هو بالنهاية كمان مرة لما القصة لازم تروى بشكل أورجانيك، بشكل بالضبط شو بتحتاج القصة. إذا احتاجت الجدار لازم يظهر الجدار، إذا ما احتاجت الجدار مش لازم يظهر الجدار. يعني إيليا سليمان لما جاب في أحد المشاهد بيكون في الشخصية
ماسكة عصاية كبيرة وبركض بركض بركض لحد الجدار وبوقف هيك وبنط من خلال العصاية، بتعرف هاي الحركة، وبنط على مم. الجهة الثانية. من المشاهد اللي صارت يعني أيقونية في السينما الفلسطينية. وظف الجدار بطريقة معينة واستفاد منها كتير بشكل حلو، يعني بشكل إبداعي. فالخوف هو من إني أصير أنا أقحم الأشياء هاي على قصتي عشان تصير فلسطينية متكاملة. او بالنسبه لانه انا عملت الواجب اللي علي، حاجز طلعت، مواجهات طلعت. وهذا النقاش انا كمان يعني دخلت فيه بالفيلم هذا، يفوتوا مواجهات ولا لا، احط مشهد مواجهات ولا هذا مقحم على القصه ما إلوش علاقه يعني، ولا لا بقدر اعمله بطريقه تفرجي انه هذا جزء من الحياه في هاي المدينه المركبه المجنونه، اللي في جهه قاعدين على القهاوي وفي جهه بيضربوا حجار وبستنوا جبات الجيش. يعني خضت كتير هذا النقاش مع حالي، هل هو جزء اصيل من الواقع تبع البنات هدول في الحكايه ولا لا؟ فهو بالنهاية المفروض عن جد هي تفكر كتير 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 كصانع أفلام مع حالك، شو اللي بيخدم القصة. وأنا ضد تماما إنه إحنا بس نصير نفوت هاي الأشياء عشان يكون العمل في السمات الفلسطينية اللي تك موجود تك موجود تك موجود، وبالتالي عملنا فيلم فلسطيني مرقناه على حاجز ومرقناه مش عارفة إيش هاي كلها وكأنها تشيك ليست لازم تحققها. ابدا مش لازم نتصرف هيك. وبعدين الاشي الثاني انه هل هي بحاجه لمعالجه ابداعيه هاي الاشياء؟ طبعا. انت ممكن تسمع وتشوف قصص امامك في الحياه كتير تصلح انه هي تكون، ولكن كيف بدك تقدمها؟ في بده ينضاف عليها طبقات كتير حتى هاي القصة اللي حدثت بشكل مثير أو بشكل إبداعي في الحياة، كيف بدك تنقله عشان يصير إبداعي في السينما؟ كيف بدك تكتب حواره؟ كيف بدك تصوره؟ كيف بدك تصمم الحاجز؟ كيف بدك شو بده يصير عليه؟ مين الجنود وشو عم بيحكوا؟ بدك عشان يطلع الاشي كمان متكامل في شغل كتير هذا، ومش بس حط حاجز وامشي. يعني كيف بدك تقدمه؟ هذا الفرق بين سينما جيدة وسينما رديئة، وسينما بس عن جد بتحط صحوح انه عملت هاي عملت الواجبات اللي علي عشان يطلع الفيلم فلسطيني. أول إشي بدي أستثني يعني المشهد اللي بتحكي عنه أنت بقضية أنه في اشتباك موجود أو دخلوا الجيش، لأنه في فكرة كمان حركة بنتين بالليل مع ناس بالحارة مع الشباب، كيف مع افتح لي طريق مع كذا، كيف ممكن الإشي يعني يكون. وأنا شفت هون مستوى تاني، ما شفتش الحاجز، شفت شو بصير مع الناس على الحاجز بأماكن الاشتباكات داخل البلد. وبعتقد هون تقديم مخالف يعني امم. مغاير للنمط التقليدي، بفكرة أنه في شاب بتفتش على الحاجز أو بنطخ على الحاجز، بهذا المنطق اللي كنت بحاول أقوله. بس كمان في إشي تاني، امم. إنه الجمهور الفلسطيني اليوم، ومع يعني بالإضافة لوجهة النظر الأولى اللي هي السينما لازم تكون طبق الأصل عن الواقع أو طبق الواقع يعني، اعتاد فعليا يشوف حاله. فإذا بشوف فيلمك أو بشوف فيلم تاني بصير يقول إنه لا هدول بيشوهوا صورة الفلسطيني. بمعنى امم. إذا الصورة اللي موجودة هي خارج سياقي أنا في طول كرم، يعني أنا ما كنت بعرف مثلا إنه في حاجز سردة، هل قد بلادنا صغيرة يعني. مهم هذا النقاش بالمناسبة. إنه أنا في طول كرم ممكن أشوف صورة الصبية شو كانت بصير معها على الحواجز من هذا المحيط، بس إذا أنت عندك تجربة مختلفة ممكن أنا أدعي عليك إنه هذا ما بيشبه الفلسطينيين، وهذا عمل مش فلسطيني، وهذا يخالف كذا وكذا وكذا. تعرفي لأنه هذا النقاش اتطور كتير ليلى. صحيح. أول شيء هذا مشروع، إذا هو شايف هيك أنا يعني بحترم هذا الرأي. وأنا بالنسبة إلي حبيت أعمل فيلم ما نشوفش فيه ولا إسرائيلي، نضيف من الإسرائيليين حضورهم، ويعني هم يلقوا بظلالهم الثقيلة على المحيط اللي بتلعب فيه هاي الشخصيات، صحيح، لكن أنا بديش أشوف ولا حدا فيهم. حتى لما شفنا الأخبار سمعناها سمع وما شفناهاش، بديش أشوف لا جنود ولا جبات عسكرية ولا إشي. وطبعا أنا كمان صورته قبل الحرب يعني، فما كانش الوضع يعني متفاقم هيك. فأولا حبيت أعطي المساحة كاملة للشخصيات الفلسطينية،
نعيش معهم ونشوف بيوتهم وشوارعنا وشخصياتنا وحروبهم الصغيرة والكبيرة وتركيبة العيلة اليوم الإشكالية. حبيت نشوف هذا الإشي يعني وأبتعد شوي عن موضوع الاحتلال المباشر. آم، آم، في إشي كنت بدي أقوله ونسيت. خليني أستغل نسيتك. استغل. آه كمان مستوى تاني من هذا النقاش بقول إنه الفيلم الفلسطيني لازم يضل يعني مثلا إذا إحنا اليوم على السطح هي معاناتنا كفلسطينيين، وهيك اعتدنا فعليا نقدم إنه إحنا معاناتنا بسياق الاحتلال. فإذا جبنا وجه آخر غير تقليدي، غير الناس مش شايفته بسياق الاحتلال، انتهاك، مثل فرضا تجربة صالون هدى، بمعزل عن المشهد الإشكالي، بس كل القصة أصلا بتلاقي ردة الفعل الأولى تبعت الناس إنه هذه القصص مش موجودة، مهم. ومباشرة بتصير مهم. إنه إذا مهم. إذا كانت موجودة هي كانت موجودة على الهامش. ليه؟ أنا ما مهم. بفكر إنه الناس عملت بحث أو سألت، لأنه لو سألت كان لاقت هذه القصص، يعني أنا بعرفها. صحيح. بس صحيح. بالمكان المقابل هي مش واحدة من القصص اللي اعتاد الفلسطيني تقديم نفسه فيها. آه. اوكي. صحيح. وبعتقد كمان حتى على مستوى جمهور عربي احنا عودنا الناس على انهم لما بتيجي تحكي في فيلم فلسطيني، فبعتقد في صور نمطية او في عناصر بصرية لازم يشوفها بالقصة بالفيلم. هو احنا عودنا الجمهور الفلسطيني والعربي والعالمي كله عودنا على هيك، انه هاي هي تركيبة اجمالا الفيلم الفلسطيني اللي هو بتناول القضية. وطبعا مش غلط هذا الإشي، لأنه يعني على مر السنوات السينما الفلسطينية لعبت دور كتير مهم بتقديم الموضوع يعني القضية الفلسطينية بجوانب مختلفة. في إشي انعمل هون، في إشي انعمل في غزة، في إشي انعمل في الداخل، وكله قدم صورة ما لهذا الشعب اللي موجود في ظروف غير طبيعية بالمرة بسبب الاحتلال. هذا مهم، هذا مهم جدا. آه، لكن السؤال الثاني انه لو فيلم طلع عن هذا شوي عن هذا وقدم قصة فلسطينية وكان فيها النقد إلى حد ما كمان شوي إلنا، يعني إحنا نشوف حالنا على الشاشة الكبيرة وشوي نتأمل في ذاتنا، هل هذا بذات الأهمية ولا هو أقل أهمية؟ هذا سؤال مشروع، يعني ما بزعلش منه يعني. واللي بيشوف إنه لا الأولى إنه كذا كذا بحترم رأيه يعني. لكن أنا بشوف إنه كله مهم، كله مهم، لأنه إحنا كمان ليه مرات إحنا بننفر شوي من السينما الفلسطينية وبنحسها يعني سينما البروباغندا اللي فيها كأنها هي موجهة بدها تحكي قصة الفلسطيني للآخر. طب هو إمتى الفلسطيني بده يحكي قصته لنفسه؟ إمتى هو بده يطلع على حاله بالمراية؟ إمتى هو بده ينقد ذاته شوي؟ إمتى بده يضحك على حاله شوي؟ ما هو كمان برضه هذه نوع يعني حتى إنك تسخر من نفسك صحي يعني. فأنا هذا اللي حبيت أعمله. وعلى فكرة كمان يعني بالفيلم نفسه أنا كمان حبيت أفرجي مدينتي الحالية اللي هي رام الله، يعني بطريقة كمان أنا بالنسبة إلي فيها نوع من النقد يعني. آه، في أحد المشاهد، وأنا يعني بديش أحكي كتير عن أشياء سبيسيفيك في الفيلم لأنه يمكن في ناس من الجمهور مش شايفينه فمش راح يكون صح. ممتع بس إلهم، بينفع بس تحكي يعني بس كودات انت هيك، يعني نمرة حمراء بس مثلا. نمرة حمراء، قاعدين في صالون في بيت إجمالا فاخر، بيت خالهم، بيحضروا الأخبار اللي عم بتصير عن مكان تاني، عن حوارة مثلا. هذا الوقت ما صورناه كانت هذيك الأحداث يعني هي اللي أكتر حديث الساعة يعني. كانت حوارة وجنين يعني. بيحضروها وقاعدين بيطلعوا عليها وكأنها تحدث في بلد آخر، زي كأنهم قاعدين بعمان ولا في القاهرة وبيحضروا خبر عن فلسطين. رام الله كمان شوي هيك يعني. رام الله في السنوات السابقة يعني بعيدا عن الحرب الحالية اللي عم بنشوفه بصير في غزة، رام الله كانت في جنين السنة الماضية كان فيها
يعني حرب طاحنة السنة الماضية بجنين، واللي عم بيصير بالريف الفلسطيني، ومنها حوارة وغيرها تحرق أو على مرآنا يعني. وإحنا هون بداخل هاي المدينة قاعدين وبنتفرج عليها يعني. فكمان في هذا الإشي بحكي فيه يعني بهذا الفيلم. في كمان نزعة الإشي اللي هو كمان عززته فينا مرحلة أوسلو، موضوع القروض، موضوع اللي لازم نعيش في بيت منيح ولازم نودي بولادنا على مدارس خاصة. شوي نسينا إحنا يعني همومنا الأساسية، والتهينا بالهموم الرأسمالية الجديدة اللي دخلت علينا، ودخلت علينا طبقة من الناس اللي أغنياء أوسلو وما بعدها، واللي رفعت يعني يعني صارت بيوتها إلها شكل معين، سياراتهم من أنواع معينة. مم. صار في مظاهر البذخ هاي كمان اللي موجودة في رام الله، اللي كمان بتحسسك في حالة انفصام بين إنه بتطلب في هذا المدينة في داخلها هيك، بتطلع برا شوية بتروح على قرية تانية بتلاقي ما هو الحاجز نفسه ممكن يوقفك حتى وهي سيارتك مرسيدس جي كلاس يعني. ف فهاي التناقضات كمان اللي موجودة عندنا، واللي خلقتها حالة أوسلو، وحالة ودخول هيك الرأسمالية علينا اللي بطريقة متوحشة كمان. هذا كمان أنا حبيت أختبره في الفيلم، وفي إشارات له وإن كنت بحكيش فيه بهذا الوضوح يعني. طب ليلى، أنا شفته فيلم فلسطيني وبحس إني ممكن أحضره مع عيلتي وينبسطوا ويكيفوا ويصير في نقاش في البيت يعني على كثير مشاهد وتفاصيل. وبعتقد إنه بيشبه نقاشات موجودة في، مش بعتقد، متأكد بيشبه نقاشات موجودة في بيوتنا. فبالنسبة لي هو يعني فيلم فلسطيني. بالمقابل هو لأنه في شح أو قلة الرموز المباشرة اللي الجمهور العربي بعتقد، أو الجمهور غير العربي الأجنبي المناصر لفلسطين بحبها أو بحب يشوفها أو اعتاد يشوفها، ممكن يطلع يقول لك إنه أنا مش جاي أشوف هذا، أنا مش جاي أشوف مشكلة ميراث. اوكي اوكي، احكي لك يعني قصة على هذا الموضوع. انعرض هذا الفيلم في لندن، الافتتاح كان في فكان في هيك يعني رجلين مسنين جايين على المهرجان، قريب على وين بيروحوا بيشتروا التيكتس للافلام اللي بدهم يشوفوها. فهدول التنين انجليز يعني، رجلين انجليز كبار هيك بالعمر وجايين. فبقول له واحد في فيلم فلسطيني. طبعا هذا العرض كان عرض نهاري يعني، خلال النهار مش بالمساء يعني. فشو بقول له واحد منهم، بقول له it's too early for a Palestinian film. يعني أنا مش جاهز هلا يعني. بدري يا غالي، هذا بعدين الحمل بعد الظهر بنشوف الدراما يعني الفلسطينية. بالضبط بالضبط. فهو الانطباع دائما انه الفيلم الفلسطيني لازم يكون فيلم مؤلم وتقيل وتجربة يعني للمشاهد تتطلب انه يعني مش عارفة ياخذ حبة زنكس قبل ما يفوت على القاعة يعني. فلا أنا مبسوطة إني أنا شوي كسرت كمان هذا الإشي يعني. هو توقيته كان صعب، لأنه توقيته إنه ينعرض بظروف هالقد فلسطين بتمر فيها، في يعني إحنا في حالة إبادة، وينعرض فيلم إجمالا خفيف. هذه الظروف اللي كانت صعبة. ولا هو فكرة إنه يكون في فيلم آه، آه، يعني ما بتطلع منه أنت بحالة إحباط تام. أنا بالنسبة إلي حلو تغيير. أنا كأحمد مبسوط يعني، بس عشان أثبت وجهة نظري، لانه يعني بحس انه جزء من مفاجأة العرب وغير العرب فينا دائما. كل ما صار في خبر جديد بتحس انهم ما بيعرفونا، يعني ما بيعرفوا انه في رأسمالية اكلتنا كيف انت حكيتي، ما بيعرفوا انه فعليا بتلاقي في اسئلة اولى انه عن جد انتم عندكم مطاعم بهذا المستوى بغزة فرضا مع الإبادة، عندكم هاي السيارات، عندكم هذه المعارض. لما صار تيك توك الناس صارت تشوف وجه آخر من البلد، دائما كان موجود. لما درسنا برا كانوا يسألونا أسئلة إنه إحنا بعوالم متأخرة. فبعتقد هذا النمط بكسر. بس كمان قاعد بجرب أفكر، لأنه في إشي نمط سائد للسينما الفلسطينية عموما، أو التوقعات من السينما اللي بتعالج مم. قضايا فلسطين.
واللي قصة مثل قصتك مثلا مش متأكد قديش يعني تماما هي it's too early for a Palestinian movie يعني بهذا الشكل، لأنه امم الناس اعتادت كيف أنت قلتي إنه يكون فيها كتير رموز وغيرها. لفتني وإحنا عم نحكي إنه لما عرفتي حالك أصلا حكيتي إنه أنت عم تشتغلي بالسينما بس بمكان كمان بدك تضلك قريبة من الناس، فبتشتغلي أكتر من إشي تاني وبدكش تنفصلي عن امم الناس تماما. صحيح. انت قاعده بتقولي لي هون انه يعني مع السرد اللي بس لهسه حكيناه انه السينما هي مفصوله عن الواقع او بتفصل الشخص اللي عاملها عن الواقع، اه فبالتالي ببطل عندي ثقه بصناع السينما. ومعها الناس حق تقول انه هدول منفصلين عن الواقع عايشين ببابل تبعتهم، بيناقشوا حواراتهم اشياءاتهم. مش راح أعارض الفكرة كليا، في إشي منه صحيح، بس كمان ما هي هاي أظن حالة الفن عموما. يعني هو الكاتب الرواية اللي بقعد 3 سنين بحبس حاله يكتب في روايته، طب ما هي نفس الحالة. الفنان اللي قاعد في مرسمه ليل ونهار وبرسم، هي نفس الفكرة. يعني هي الحالة الفنية بتتطلب مرات هاي العزلة. وبعدين ممكن تطلع عليها بطريقتين، انه هو شوي منسلخ عن واقعه، وهذا يمكن صحيح، بس ما هو كمان الانسلاخ مرات عن هذا الواقع هذا اللي بيقدر يعطيك شوي إمكانية التفكير فيه، تبعد عنه شوي تقدر تعبر عنه. لأنه إذا أنت في دوامة الطحن اليومي هاي، زي الفار اللي بلف بالدائرة بالحلقة، وانت فيها طول الوقت وهيك، طب ما هو انت كمان امتى هيك منغرس ومنغمس في الواقع، بس امتى عندك وقت تتأمل فيه وتبعد عنه شوي؟ ما يعني بظبط النقاش على الشقتين. مش عارف، لا. لا. لا بوافقك لا. انا بس لإلي هو فعليا عموم الناس هيك يعني، بمعنى مثلا حتى بتتابع بتتفاعل بس بتفصل، بتلاقي انه مثلا غالبية الناس كل حدا ممكن يكون حكى لك انه انا بطلت اسمع اخبار ليوم او يومين، الي فترة بسمعش اخبار. الناس بتجرب فعليا تفصل عن الواقع ومرة تاني بترجع له مرة تاني تتفاعل معه. بس النقاش على مستوى كارير على مستوى مهني، انه في مسارات فعليا من انك انت بتروي قصص الناس وانت منفصلة عن الناس، يعني هاي اشي لا لافت. لا، نو هلا مش منفصلة عن الناس. كيف فيش إنسان بيقدر يعيش لحاله فترات طويلة؟ بالعكس، يعني بتنفصل عن الناس. ما هو إيش يعني بتنفصل عن الناس؟ والله انت اللي بغيب حكيتي عن. ليلى مش انا اللي ما أنا حكيت. عارفة، ما أنا عارفة بتنفصل عن الناس. إنك بتبطل، بتخفف كتير إنك تروح مثلا الجمعات الاجتماعية، إذا في قرايب وأشياء، هذا بتهرب من هاي الأشياء. إذا في هي هاي يعني، هذا قصدي اه فيه كان وبذات انك الوقت انت. هذه المناسبات هي اللي بصير فيها الحوارات اللي انت ممكن تساعدك انه عملك يكون اقرب ل... لشو قاعد بصير، صح؟ لا لا، اسمع، انا بس لا، ولا مرة انا بحب ينفهم انه قاعدة في برج عاجي لا لا، انا بنت الناس وبنت الشارع وبنت بحب كتير انا يعني بحكي مع كل الناس، بروح بشتري من حد، مع حدا بفتح قصاص من هذا. لا لا، انا يعني في شوية شيء اجتماعي فيي. بس قصدي أنا بحس إنه مرات هذه العزلة هي بناءة، هي مش انسلاخ، هي تحافظ على مساحتك ووقتك اللي تقدر. وهذا بيتطلب أصلا، ما هو أقول لك إشي، ما هي في مخرجين كتير قاعدين عندهم أحلام وأفكار، وهذا بدي أعمل فيلم عن كذا وكذا، بيعملوش إشي. ليه؟ لأنهم طول النهار قاعدين اجتماعيات. يعني بديش أحكي وين يعني بعرف وين بقعدوا، بس يعني عرفت. ما هو عشان هذا شغل على فكرة، الكتابة والسينما شغل كتير جاد ومضني. بده كمان تفرغ، وبده تعمل سيستم لحياتك. طبعا بتنعزل، ومهم تنعزل، بس كمان يعني خلال الشهرين اللي صورنا فيهم فيش حدا في كل رام الله ما حكيناش معاه. يعني هذا الحلو انك. وهلا هيني بشتغل مثلا في مؤسسة ثقافية، فبنخرط كتير كتير مع ناس وهيك. بس لازم إذا بدك تشتغل على مشروع فني أظن، أو بدك تخلق هاي المساحة اللي تقدر أنت مع نفسك، آم، تقدر حتى لما بتشوف الأشياء برا،
بدك وقت to process them، وبدك وقت عشان إذا بدك تقدمهم بشكل آخر. أنت قلت قبل شوي إذا في بنشوف مشهد في الحياة هو نفسه بنقوله على، لا هاي الأشياء لازم بتفوت عندك وبتفكر فيها وبتفكر كيف بدك تقدمها. هاي العمليات العقلية بتتطلب نوع من العزلة وليس الانسلاخ. بالإعلام مش إحنا عارفة أقنعتك ولا لا، خلص اقتنعت ولا لا، بدي أنت أمرك لك حر، إياها. أنت لا بدي أمرك حر، لك خلاص. إياها. بدي أمرك لك إياها. بس تعرفي هذا من الأسئلة اللي بحب فعليا لو إنه في دايما حلقة تانية مع الضيف. يعني بحب جدا إنه بحس في أسئلة كتير بتكون إنه بكرة راح تكون الإجابة عندك صارت أوضح. بكرة بحكي أنا وإياك يعني. والله يمكن يعني هيك. الأسبوع الجاي لو نعمل كمان بودكاست الأسبوع الجاي يطلع أنت عارف الإنسان، مش أنا بالنسبة لي وأنا بالتحديد مش إشي ثابت بالمرة. اليوم أنا كيف أنا اليوم يختلف تماما عن شو ممكن يصير معي خلال الأسبوع، يعمل مني نسخة أخرى أحسن أو أسوأ السبت الجاي. عرفت كيف؟ فهو حتى هذا البودكاست أرجوك هيك بعد سنتين امحيه، خلص بكفي، يعني الاكسبايري تبعته سنتين، لانه انا مش راح اطيق اشوف حالي بعد سنتين في هذا الفكر. يعني انا كمان بشوف اشياء كتبتها واشياء هذا عملتها قبل كم سنه بقدرش اتحملها، يعني بقدرش اتحمل كيف كنت افكر. ف طبعا الانسان إحنا في كثير كثير الإعلام ما عندناش متغير. مشكلة مع هذا الموضوع. أنتوا الفنانين عندكم مشكلة بهذا الموضوع. في اختلاف. وبعتقد صح. في اختلاف تاني كمان، انه احنا لما بنيجي بنكتب المادة او بدنا نعمل مادة اعلامية بنكون حددنا شرائح جمهور محددة. اه. فبنصير نحكي عنها. مثلا اذا بدنا نحكي على الشباب بنكون نحكي عن شريحة عمرية ما. آه لما بنحكى فعليا عن يعني مجال الفنون عموما بنحكى امم. خاصة بسياق التغيير، بنحكى على التغيير المجتمعي او احنا بدنا نحدث تغيير مجتمعي، بكون الاشي كتير فضفاض. وبكون حتى احيانا كتير ليلى عندي فضول اعرف هي مثلا هذا الفيلم مع مين بحكي لما بتنعمل سينما او امم. سينما فلسطينية. هو فيلم مثل فيلمك اللي هو موجه لجمهور فلسطيني يمكن اكتر. يعني امم. اذا بدي احكي على مستوى تغيير يعني هو مع مين بحكي. انت بتكون في بالك بدك تحدثي تغيير بالشريحة العمرية الفلانية. اها. عند الاباء، عند الامهات، عند الاطفال، عند الكذا. بحس الاشي بالسينما بكون كتير واسع. هلا هو في افلام معينه من بدايتها انت بتكون عارف انك بتستهدف شريحه معينه منها، وفي افلام لا، يعني بتزبط على طيف اوسع من الناس. فانا هذا الفيلم بالنسبه لي في المنتجة تبعتي الألمانية اللي كنا لما نشتغل يعني وإحنا بنطور في الفيلم تقول لي هذا فيلم للنساء في الأربعينات بس هم اللي راح يحبوه يعني. ف آم، ف بس لا يعني عم بشوف، لا بشوف ردود أفعال عرضته مؤخرا في الدوحة لجمهور صغير كتير، يعني شبابي كتير، وشفت تفاعلهم معه كتير حلو، فقلت لهم منتجتي هيك كانت تقول. فيعني لا قصدي أنا إنه في سؤال، في شغلتين انت عم تسأل عنهم. اول اشي انه هل هو موجه لجمهور معين من فئة معينة، الديموغرافيكس يعني تبعت الجمهور تبعك، عمره، جنسه، آم، يعني هل هو أكثر موجه للنساء، موجه للرجال، أكثر للشباب، أكثر للأكبر. وهذا على فكرة بتفكر فيه بوقت أنت بتصنع الفيلم، حتى لأنه هم بدهم يعرفوا كبر الجمهور. في افلام بتنعمل معروف انه افلام اللي هي الفنيه كتير مثلا، هاي اللي إلها طابع خاص مش سرد قصصي عادي وهيك، هاي كمان بتعرف انه جمهور كتير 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 صغير بالمهرجانات هو بس اللي ممكن يقدر قيمه هذا النوع. بدك تكون من الاول عارف انه جمهورك محدود ومين هو. هاي الأسئلة مشروعة وبتنسأل وانت بتعمل الفيلم بتسألها. أنا سألته لحالي هذا السؤال وحسيت إنه آم، أنا بحب فيلم زي ما أنت حكيت العيلة تقدر تستمتع فيه وما تشعر إنه هو عبء عليها إنها تكمله، يعني يمرق هيك بسلاسة هالفيلم ويخلص على الآخر بدون ما تحس إنه أنا يعني بقوم بواجب وطني قاعد لأنه فيلم فلسطيني مضطر أحضره. يعني هذا اللي أنا كنت بحاول أحققه. هلا السؤال الثاني بعيدا عن الديموغرافيكس، مين هي الفئة الديموغرافية اللي انت بدك تستهدفها، السؤال الثاني هو مين جمهورك، داخليا خارجيا،
عربيا كله؟ هذا كمان سؤال مهم، وهذا دائما خلينا نجرب بنسأله. نجاوبه بسياق خارج الفيلم بس تبعك، يعني بسياق السينما بسياق الفلسطينية عام، عموما. صحيح. بسياق عام، هذا سؤال، يعني هذا سؤال كتير، سؤال $1,000,000، اللي هو هل ممكن صانع الفيلم الفلسطيني يقدر يعمل فيلم، وهذا دايما بنناقشه بيننا وبين بعض، يعني صناع الأفلام، يعمل فيلم يحبوا الجمهور الفلسطيني ويتفاعل معه، ويحبوا الجمهور العربي ويتفاعل معه، ويحبوا الجمهور العالمي ويتفاعل معه؟ هل ممكن تحقق الثلاثة، ولا بالضرورة أنت يعني إذا فيلمك موجه للغرب طريقة سردك وطريقة شرحك للموضوع رح تكون غير عما أنت عمالك تشرحها للفلسطيني؟ إذا بتحكي لحدا في السويد عن النكبة، بيختلف عن كيف بدك تحكيها لحدا في طول كرم عن النكبة. يعني قد ايه بدك تعطي معلومات، قد ايه بدك تعطي سياق، قد ايه بدك، بيختلف تماما. فانت لمين اذا بدك تحكي قصة النكبة؟ هل اولى تحكيها ليه اذا بدك تماما تحكيها؟ بيختلف؟ ليه تماما مش بزبوط؟ مش تماما بيختلف. ممكن مش تماما بيختلف، بس ما يعني هي يعني انا معلش هذا اللي بقول معلش لك اياه، معلش، مستوى معلش. انفتاح المعلومة، مستوى اه الانفتاح على المعلومة اليوم ما عادش بنفع انت تفرقوا بين جماهير، بمعنى الاكسس على المعلومة واحد. تمام. أمم. الآن وفي أجيال جديدة قاعدة بتطلع، يعني اللي هي مش فارق الديال أب الإنترنت اللي هو صار معنا، أو مثلا مثل آبائنا وأمهاتنا اللي مرقوا كمان بفترة أطول بتحديات الوصول للمعلومة. لا، فبالتالي إحنا بنحكي على جيل لما بنحكي ب 2021 بتفاعل مع الأحداث، بتفاعل بنفس المستوى. في أمريكا، في أوروبا، في فلسطين مش الاختلاف صحيح، ممكن يكون مش باختلاف صحيح. العواطف نو، عم بكمل. اوكي مش تفضلي، منو ليه؟ صحيح. ليه؟ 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 لأنه في إشي له علاقة بالمعرفة. بمعنى هلا الكل صار عنده اكسس، هلا أي حدا بده يعرف عن فلسطين هلا خلال يومين حط عقله بالموضوع بيعرف التاريخ كله وعنده مصادر تمام. هائلة. ممتاز. قد إيه في ناس بتعمل هيك؟ في، هلا شفنا هلا في آخر سنة في موجة من الوعي الجديد عند طلاب الجامعات، لكن هدول كمان هدول فئة محدودة. قد ايه في ناس في العالم كله، قد ايه في الهند اللي قاعد بيشتغل في الهند، وقد ايه قاعد بده يستثمر من وقته وهذا يعرف شو قضية لا، انت فلسطين. اخذتيني ليه؟ لمكان تاني، اخذتيني لا فعليا، حطيتيني بسياق عالمي اكبر عشان اطلع صغير انا. يعني لا انا بقدر احكي لك انه كمان قضيتنا مقابل القضايا التانية هي مش صحيح. القضية الاولى، هي قضية صغيرة. بس بحاول اقول ب 2021 تحديدا، دخول مثلا عارضة ازياء، امم. دخول فعليا حدا شغال في مطبخ، دخول، بحاول أقول إنه في مستوى من التفاعل صار بهبة الشيخ جراح اللي بيحكي لنا صحيح. إنه في مستوى وعي مشترك، مينيموم صحيح. وعي مشترك إحنا يعني موجودين عم نحكي معاه اليوم، واللي هو بيحتاج تبلشي معه من هناك. ف لما تيجي انت تقولي لي انه في فارق بين ذات الشخص، ذات الشريحة الشبابية اللي بنحكي عنها قاعدين، اللي هو في طول كرم او فعليا برام الله او في عمان او في امريكا، عندي شك. وبشوفه في برنامجي ليلى هذا، يعني لما بستضيف حدا من امريكا، امم. كيف قدرتهم على التواصل مع المحليات اللي موجودة عندنا، والعكس بالحديث عن شو بصير في ما الجامعات هو مثلا انت في يا امريكا. احمد مين عم تستضيف؟ عم تستضيف ناس، عم تستضيفهم لسبب، لانه هم في مجال ما او في هذا، هم يعني لهم صوت حاليا ولهم بصمة ولهم، عشان هيك انت عم تستضيفهم. انت مش عم لا مش تستضيف بالضرورة. حدا، لا لا، لا مش مش عم بالضرورة. تستضيف حدا، قصدي شخص عادي من امريكا. بجوز تستضيف طالب جامعي في هارفارد عنده عمل كان جزء من الحراك، ممكن تستضيفه. رح لا لا، تستضيف شخص وبستضيف عادي؟ طلاب. لا لا لا، وبستضيف طالب عادي كان فعليا موجود، يعني صادفت الظروف انه كان طيب موجود في الجامعة. اللي بحاول تمام. اقوله ما هو احنا ليه مش، ليه انت ليه انت ليه عم استضفته؟ ليه بتفككي. استضفته انت؟ لانه كان موجود وعنده هذا الوعي اوريدي، وانت استضفته عشان يحكي عن هاي التجربة. لما انت بتحكي عالميا بدك تخاطب هلا انت بتعرف انه كل حدا بده يروح على قاعة سينما يحضر فيلم فلسطيني هو عمل ريسيرش قبل ما يروح، عشان لا، لا بالمرة لا. في ناس ما عندها اي فكرة شو هو معناها انت ليلى شو لازم ترجع تحط الجدار وتحط الحاجز وتحط الجندي في الفيلم تبعك. في افلام لازم تحط طبعا،
بس مش كل الأفلام، مش بالضرورة كل الأفلام، بس في أفلام عم تعمل هذا الإشي. السؤال كمان مرة برجع لك للسؤال، هل ممكن تحقق هاي الثلاث أشياء مع بعض؟ إنك أنت يعني جمهورك المحلي وهو عم يحضر ما بشعر قاعد إنه في درس تاريخ هو عارفه تماما، أنت عم بتحط له إياه بالفيلم عشان اللي قاعد في الهند وما عندوش أي فكرة برضه يفهم عليك. هاي إشكالية، وعشان هيك مرات كتير في جزء من السينما الفلسطينية تشعر إنه فيها جزء من التنظير اللي أنت عم تنفر منه لأنه أنت عارفه أصلا. فهاي إشكالية حقيقية على فكرة، في صناع الأفلام الفلسطينية بيعانوا منها. فإنك أنت تعمل فيلم يوصل لكل هدول الجماهير ويكون مقبول إلهم وما يتغلبوا إنهم يفهموه، بنفس الوقت ما يحسوا إنه هو في درس تاريخ قاعد متخبي بقلب الفيلم، هذا مش سهل. ولو إنه سهل كان كتير أفلام طلعت بصورة أفضل من هيك بكتير يعني. فهذا من إحدى التحديات الكبيرة واللي دايما صناع الأفلام بيحكوا فيها. ودائما بوقعوا فيها لأنه آه بفكروا أنه يعني ما زال عندي ذات المشكلة معك باللي أنت بتقوليه، مش لأنه في مشكلة ليه شخصية، عندك بس مشكلة بعتقد معي؟ أنا ما عنديش لأنه مشاكل معك. نفس تفضل. النقاش بدنا ندور على مشكلة. لأنه نفس تفضل. النقاش اللي أنت بتحكيه هو النقاش تبع صالون هدى، فرضا إنه في مشهد في نسختين طلع من الفيلم. يعني وهذا بالمناسبة واحد من أساليب المعالجة تبعت الحديث مع الجماهير المختلفة، يعني هيك إنه في هذا جمهور أسلوب طلع فيه بس. مشهد، في مم. جمهور سوري، في نسخة طلعت فيها مشهد، وفي جمهور تاني طلع سوري، في نسخة تانية طلعت من غير المشهد الإشكالي اللي عمل كتير. بالأساس هم مستندين على اللي انت بتقولي، على انه فعليا انا لما بدي احكي مع هذا الجمهور بدي احكي معه بلغته، وبدي احكي مع هذا الجمهور بلغته الثاني، وهذا الجمهور بتقبل هذا الجمهور ما بتقبل، على افتراض انه انت اليوم بعالم سينما الفريد وسينما الاندلس وطول كرم تقدري فعليا تتحكمي بذائقة الجمهور او باكسس الناس على الفيلم. هو أنا على فكرة اللي كنت عم بقوله مش إنه لازم تعمل فيلم لهدول وفيلم لهدول وفيلم لهدول. الغاية العظمى اللي يعني إنك أنت تعمل فيلم كل هدول يقدروا يتفاعلوا معه، أنا هذا اللي بروج له. مش فكرة إنه فيلم يصلح للغرب، تعالوا نعمل فيلم بس للغرب، تعالوا نعمل فيلم بس للداخل الفلسطيني، تعالوا نعمل فيلم نص مش هيك. انت بدك، لو هلا انت احمد بقاوي بدك تفوت، هلا بدك تفوت بمشروع فيلم، لازم انك انت تبدا يعني السقف هو السماء، انك انت يحبوا الفلسطينيين ويلاقوا اشي فيه إلهم بخصهم وبمسهم وبحكي معهم، يحبوا العرب، الجمهور العالمي كمان يشعروا فيه ويقدروا يفهموه ويتعاطوا معه بشكل جيد. هذا اللي انت بدك تحاول تحققه. فانا ضد تماما التفرقه هاي ما بين اني اعمل فيلم لطول كرم واعمل فيلم لنابلس واعمل فيلم لعمان لا لا، ابدا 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 مش صحيح. واللي وقع فيه صالون هدى انه حاول يعمل هذا الاشي واتباك فاير، اعطى نتائج سيئه على الاخر، بانك انت تحاول تقسم جغرافيا. في العالم اليوم المفتوح هذا بدك تقدر تقسم جغرافيا، تعمل نسخه لامريكا وتعمل نسخه للشرق الاوسط، مش ابدا ابدا مش صحيح. ف وانا بالنسبه لي وبتعتقدي كمان عن هذا جد انك الفيلم، بتقدري تعملي فيلم لكل الجمهور يعني لكل الكوكب؟ هو احنا المشكله احنا فكرنا حالنا انه احنا يعني احنا حصرنا حالنا اظن من الاول. السينما الفلسطينيه حصرنا حالنا من الاول في هاي الثلاثيه، فيلم محلي، فيلم عربي، فيلم عالمي ينفع للجميع. هو أظن النية المفروض أنت هلأ هيك مسكت جبت دفترك صفحة البيضاء وبديت تكتب هلأ في فيلمك في مشروعك القادم. طب ما أنت لازم أنت يعني على الأقل النوايا تبعتك ممكن تفشل فشل ذريع، بس على الأقل لازم تبدأ تكتبه وأنت عم تعمل فيلم يوصل لأكبر قدر ممكن من الناس ويحبوه، بغض النظر عن لغتهم وجنسهم ودينهم وأماكنهم الجغرافية. ليه إحنا ليه في أفلام عليها إجماع عالمي؟ ليه؟ ليه عرف صاحب الفيلم هذا إنه يعملها وتكتسح في كل العالم؟ ليه زبطت معهم؟ وإحنا لما نيجي إحنا للسينما الفلسطينية بنفتح هاي الأسئلة، هو لمين موجه؟
ليه ما أعمل فيلم؟ أحاول فيه، وممكن أفشل كتير، إني أنا أحاول أحكي مع الجميع بذكاء. لا هو درس تاريخ للي برا، ولا هو تنظير وبطولات زائفة للناس اللي في الداخل، يعني على الأقل طب هيك انت تفضل. انت بتشوفي اصلا انه السينما اداة تغيير؟ كنت أشوف إنه السينما أداة تغيير. كنت أشوف إنها أداة تغيير ولغة مشتركة عالمية وكل هاي الرومانسيات الهبلة. كنت هلأ هي قد تكون أداة يعني تأثير، بس تغيير مع مع العالم اللي احنا فيه. كيف العالم اللي احنا عايشين فيه يا أحمد؟ آم، قديش مركب، وقديش يعني صراعات القوى اللي فيه بتحكمها أشياء كتير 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 كبيرة. فالسينما هيك بيكون إشي يعني إشي تتأمل أنت إنه هو بيعمل فرق، بس ما أظن إنه بيعمل الفرق المنشود. آم، يعني بقول لك زمان كنت أفكر إنه هي أداة تغيير وهيك، بس إذا اليوم إحنا شايفين شو عم بيصير في غزة بالصوت والصورة وبالبث الحي والمباشر، كل هذا الموت وكل هذا الألم وفعليا مش عم بغير. لما أنا أجي أعمل فيلم عنه في المستقبل بده يغير؟ ما أظنش، لا. آه، لكن هو هيك أثر الفراشة، أنا بحسه هو يعني براكم، بيزيد وعي. بتصير في عندك لما تحضر، انت حدا قاعد في وين هلا، نختار بلد، انت في ايسلندا قاعد هلا، شفت لاول مره بحياتك فيلم فلسطيني، بصير في عقلك مرجع، يعني في صوره لهذا البلد، في صوره لهذا المكان، في صوره لهدول البني ادمين. لما بتنجاب سيرة فلسطين في سياق أو آخر بتشعر فيها بطريقة مختلفة. وأنا هذا بلاحظه في الدول اللي أنا بشوف منها أفلام، والدول في دول عمري ما شفت منها أفلام، ما عنديش صورة في عقلي لهاي الدول. إذا مرت في الأخبار بعرفش أتفاعل كتير، بينما لما أكون أنا حاضرة أفلام منها، عشان هيك في كتير دول في أفريقيا مثلا، وهذا ما مش شايفين سينما منها. هي اسمها زي اسم اللي جنبها، زي اسم اللي فوقها، زي اللي تحتها، ما عندكش كتير، ما عندك ارتباط فيها. فهي السينما أنا بحس إذا هي بتعمل إشي بتخلق هذا النوع من الارتباط بين البشر وبين مكان معين وشعب معين، حتى لو ما عمرك رحت عليه، بصير في هاي الصورة الذهنية موجودة عندك. فأنا هيك، أنا بالنسبة إلي أنا هيك لفيت العالم، يعني أنا ما سافرت على دول محدودة، بس يعني أنا شفت أفلام من دول كتير كتيرة، وصار عندي هذا الصورة الذهنية موجودة. الحالة العامة اللي احنا بنعيشها اصلا هي مقتلة لكل ابداع، لكل فن. يعني عشان هيك انت يعني عم تحكي بالمينيموم. مقتل لكل إبداع وفن؟ لا، أنا متأكدة هاي المرحلة كمان رح تفرز شيء ما. آه، بس أنا عم بحاول أكون واقعية بشو بتوقع السينما بتقدر تحقق. هذا اللي عملته. يعني بتروحي اكتر باتجاه انه احنا عم نوثق، عم نحجز مقعد في روايتنا اكتر من انه احنا عم نأثر او عم نغير. عن شو عم نحكي هلأ؟ عم نحكي عن لا، عم السينما نحكي على ولا؟ السينما، عم نحكي على السينما. بس انت قبل شوي لما حكيتي، طبعا على السينما عم نحكي، بس قبل شوي لما حكيتي انه انا يعني كنت تفكري انها اداة تغيير، نزلت توقعاتك لصارت مجرد صح. تأثير. لانه بالواقع اللي احنا قاعدين بنعيشه اليوم، طب انا شو ممكن اعمل اشي اصلا يعمل تغيير؟ يعني بهذا المنطق. فين السؤال؟ فين السؤال؟ احكي لي. مرة تانية عم بفكر امم. فعليا انه امم. الظروف اللي احنا عايشينها اليوم، كيف انت عم امم. تحكي خلتك امم. تشعري انه السينما ليست اداة تغيير. كويس. اه. تمام. بالاساس البعض بدعي فعليا، وكثير ناس بتشتغل وتعتبرها فعليا اداة تغيير. بسياقنا الفلسطيني نتيجة حالة اليأس العامة اللي احنا بنعيشها، خاصة في الظرف اللي بنسجل فيه هلا، نشعر فعليا عموما انه ما فيش جدوى من أي شيء ممكن نعمله، صحيح. لأنه اللي بدنا إياه هو إيقاف الإبادة على سبيل المثال، صحيح. أو إيقاف صحيح. هذا التضامن والتأييد للإبادة، خليني أحكي، أو للاحتلال اللي موجود. صحيح.
ففي حالة فقدان أمل. باجي بطلع عليها مزبوط. من مكان تاني بقول أصلا إحنا ككل أصلا كحالة فنية كحالة ثقافية اللي بنحط عليها كمان ذات الضغط إنه لازم تحكوا روايتنا ولازم تعملوا كذا. مش ممكن ليلى بكرة الصبح تعمل عمل ما، يعني بفكر هيك، إلا إنه في مقتلة قاعدة بتصير أصلا يعني تماما لنفسية تماما. ليلى لكل إشي. وبعتقد حتى هذا الحوار لو سجلته ما قبل الإبادة كان ممكن فعليا يعني إجاباتك، نفسيتك، ضحكتك، طريقة تفكيرك، صح توقعاتك بتكون صح. مختلفة تماما. 100% بوافق معك. لقيت هاي اتفقنا السؤال. على إشي، الحمد لله اتفقنا أنا وياك. آم، طبعا صحيح، لأنه يعني إحنا اللي مرقنا فيه هاي السنة، آه، يعني أعاد طلع لك كل أسئلة كبيرة كنا هيك ضبيناها كنسناها وخبيناها تحت السجادة، و- وحاولنا ننساها لفترة. رجعت طلعت كل الأسئلة الكبيرة، وحتى بس مش بس كمان على السياق الفلسطيني، يعني عن جد هذا بيفتح أسئلة أعمق أو أكبر على المستوى الإنساني كله، على هاي الحياة اللي إحنا عايشينها، على طبيعة البشر نفسهم، على يعني بخليك ترجع تسأل أسئلة كتير كبيرة. أنت الحياة كانت مخليتك ما تكونش هي يعني هاجس كبير عندك. فهلأ كل هاي السنة هيك رجعتنا نفكر في ذواتنا وفي حياتنا وفينا كمجموعة، كمان كمجموعة من البشر، والعالم كله كيف تعاطينا معه. يعني أشياء كتير كتير خلتنا هاي الحرب نرجع نفكر فيها. وبالتالي في حالة الفوضى هاي، فوضى المشاعر وفوضى السياسة وفوضى القتل شو ممكن الإنسان يقدر يعمل إبداعيا يعني؟ وصار اشياء، يعني انا عيني في المشهد الثقافي هلا في فلسطين صار في اشياء، صار في معارض فنيه، صار في كتابات طلعت، صار في اشياء. يمكن السينما بجوز لها نوع من الخصوصيه كمان، انه السينما مشروع السينما بيختلف عن مشروع انا مثلا ارسم. هلا اقعد اعمل معرض هلا من وقع الاحداث اللي انا بحس فيها، طلعها اجيبها الكانفاس وابلش ارسم واطلع اشياء. السينما لانه رحلتها كتير طويله، اذا انا هلا في هاي اللحظه بدي ابلش اعمل مشروع مستوحى يمكن، او بيساعدني افهم، او بيساعدني اوصل للعالم شو عم بيصير هلا، هذا الفيلم على اغلب الظن رح يرى النور كمان 4 أو 5 سنين. مم. طيب من هون ل4 أو 5 سنين شو الحالة اللي إحنا فيها رح نكون؟ هل تجاوزنا؟ هل صرنا في مكان أسوأ بكتير من اللي أنا بحكي عنه؟ هل صرنا في مكان أحسن؟ هل بدنا نتذكر هذه المرحلة بعد 4 5 سنين وأعيشها، أرجع أعيشها بتفصيلها مثلا، ولا تجاوزتها وهاي التروما هاي بدنا عارف في كتير أسئلة. يعني دايما بحب أعطي مثال على هذا الموضوع. بعد الحرب العالمية الثانية طلعت هيك حركة سينمائية في إيطاليا سموها الواقعية الجديدة الإيطالية. طلعوا مجموعة من المخرجين اللي حبوا يحكوا عن حالة إيطاليا ما بعد الحرب، كل دمارها الفيزيائي والاقتصادي والناس المنهكة، حبوا يحكوا هاي القصص، وقالوا هي البلد أصلا مدمرة وجاهزة، يعني اللوكيشنز جاهزة، تعالوا نحكي قصص إيطاليا ما بعد الحرب. وأنا بالنسبة لي أفرزت هذه الحركة مجموعة من يعني أجمل أفلام السينما على مر العصور بالنسبة لي. طبعا أفلام بسيطة يعني إنتاجيا، ومعظمها أبيض وأسود وهيك. وفي منها كتير كمان مصورين بممثلين مش ممثلين ستارز، يعني انت بدكش تجيب يعني كانت الحالة انه لا، بنجيب الناس العاديين، الناس اللي فعلا عاشت وانطحنت في هالحرب وهي بتمثل. فكمان في إلها هيك نوع من المصداقية والعفوية الخاصة فيها يعني. فعملوا مجموعة هذه الأفلام. مين أكتر ناس ما حبوش هاي الأفلام لما طلعت؟ الشعب الإيطالي نفسه. مم. لأنه بعد ما طلعوا من هاي الحرب كان آخر إشي بدهم يشوفوه إعادة اجترار لقصص من الحرب.
كرهوها كتير في هلا صارت تعتبر كلاسيكيات السينما تبعتهم، يعني هلا تعاملوا معها بشكل آخر، بس يعني في لحظتها. وإيش كان أكتر إقبال بهديك الفترة على إيش في السينمات الإيطالية؟ على السينما الأمريكية التجارية جدا، لأنه الناس كانت بدها تبعد عن واقعها، بدها تشوف إشي تاني، بدها تغير جو. فهاي من يعني الحالة، وبضل أتذكرهم هدول، لأنه هذا كمان بيقول لك عن إنه مرات كمان صانع الفيلم بيكون عنده نوايا رائعة جدا، بس الجمهور مزاجه وحالته النفسية بمكان تاني تماما. فأنا هلأ بدي أعمل فيلم هلأ عن اللي عم بيصير، طيب بعد 4-5 سنين هل أنا متأكدة إنه أهل غزة نفسهم رح يحبوا يحضروا هذا؟ بعرفش، ما عنديش جواب صراحة. شيء كتير ملفت اللي قاعدة بتقوليه يعني، وكمان بفسر ليه ممكن الناس كمان من مكان تاني تضوج لما حدا بكتب. مثلا كان في كاتب روائي أيمن العتوم كتب رواية وقت الحرب، واللي هو كمان الرواية بدها يعني بتحكي بسياق الحرب يعني. ما صح ليش أقرأها، بس شفت الهجمة الكبيرة عليها بمجرد إنه الناس ما بدها ينكتب الشيء، وصار في ضجيج حواليها بأرضية انه انتوا عم بتتاجروا. وانا بعتقد النقاش مش نقاش المتاجرة، لانه اذا بدنا نطلع مين بتاجر ومين بتاجرش او مين بتربح، شو عم تعملي انت؟ أنا طلع عندي بلالين، بس مش أنا. عيد أبدا ميلاد أبدا، مش مين هذا؟ مش عارفة مش عارفة أبدا، مش أنا المسؤولة. آه. بس فبعتقد انه الناس اصلا بالنسبة لها كانت ردة فعلها او وصف الرجل بالمتاجرة، لانه في واقع كيف انت عم بتقولي لساتنا منعيشه، فمش متخيلين ممكن نشوفه بمسلسل ولا بمخيلة ولا حتى في بودكاست يعني. واحدة صحيح. من ردود الافعال اللي كانت على واحدة من الحلقات عندي انه كان في هجمة، لانه مجرد نقاش شيء الناس تعتقد او بتشوف فعليا جزء من ايمانها انه هذا شيء مؤقت رح يمرق أها. فعليا. فبتخيل انه مهم. كتير لافت فكرة انه بعد 4-5 سنين ممكن الناس تستوعبه، بس لحينها هل انت بتكوني عارفة شو بدك تعرضي بعد 4-5 سنين؟ وانت هيك دائما بتفكري لما بدك تعملي فيلم لا. انه موعد نشره بكون بعد 4-5 سنين؟ للأسف. واو. انت عارف شو الخطورة كمان في هذا الاشي، ودايما بقوله انه مرات انت نفسك بتبطل. مش بقول لك انا هذا مدته البودكاست 2 سنين وبعدين اكسبايرد بصير. بالنسبة إلي نفس الاشي، انت كإنسان، ما هو انت من هون ل4-5 سنين انت يعني تتغير كتير، اهتماماتك، هواجسك، قصصك. فانت مرات هيك يو جيت ستك، بتضلك معلق في مشروع، بتحس مرات انه انت كبرت اكثر منه المشروع هذا. فهاي كمان من الاشكاليات. هلا في ناس اسرع مني في السينما، مش قصدي هذا، بس يعني في ناس اسرع، مش لانه انا كسلانه، لانه آه، انك تبني كل الاشي التمويلي وهذا. انا بالنسبه إلي يعني انا والمنتجين مرقنا في ظروف يعني مش سهلة، بأنه كيف نبني الفاينانسينج تبع الفيلم. يعني ما كانش سهل بالمرة يعني. ف بعرفش الفيلم الجاي ياخد أقل يمكن، بس حتى اطلع يعني أنا بطلع على إيليا سليمان. يعني إيليا سليمان في العالم كله صار يعني اسم سينمائي كتير هام يعني. ما بقدر يعمل أفلامه كمان أكتر بإيقاع أسرع بكتير من هيك، كل 5-6 سنين بيطلع فيلم يعني. آم، ف يا كأنه كمان لازم مربوطين بناس أو شركات اللي مجبرتكو تضلك تطاردي وراء الكاميرا آه هديكي بالمعيار هداك. ب... وهذه فعليا يعني إذا أنت قاعدة بتحكي لي الفيلم 4-5 سنين، أنا بعرف إنه العمر الافتراضي للكاميرات في التلفزيونات 5 سنين. فأنت عم تحكي لي ممكن تصوري فيلمك بالكاميرات الإكس بعد فترة فعليا تكون يعني خلص عمرها الافتراضي يعني. لا، هو انت ما بتصوره وبتقعد 5 سنين، انت بتقعد 5 سنين عبين ما تصوره. يعني التصوير في المراحل النهائية. يعني اوكي. طريقة الأفلام إنك أنت بتكتب القصة أولها، وبعدين بتصير تبحث عن منتجين يدخلوا معك في المشروع. بتلاقي المنتجين، بعدين أنت والمنتجين بتخوضوا رحلة البحث عن تمويل للفيلم.
وهذا اللي باخذ هذه يعني يطلق عليها في الإنجليزية development hell، جحيم التطوير. جحيم التطوير هذا، وهذا من المصطلح مش من عندنا، طالع من الدول اللي اوريدي عندها صناعات وعندها صناعة سينما وعندها هذا كمان. هي هاي المرحلة الديفلوبمنت هل هاي اللي هي بتاخد وقت كتير وبتحاول تمول فيلم، ومرات كتير بفشل المشروع لأنه ما نجحتش تلاقي له تمويل وهكذا. فبس تقطع السنتين 3 4 حسب وصار عندك تمويل، ساعتها بتدخل تصوير. بتدخل تصوير وبعدين على طول بتفوت في العمليات اللي بعده مونتاج وصوت وهذا، خلاص بتسلك. يعني إذا فوت التصوير مفهوم. إجمالا بتسلك، بس هي فترة انتظار إنك أنت تفوت على التصوير. اوكي ستيل، ليش تحتاجوا تمويل كتير كبير وانت بامكانك تعملي فيلم بتمويل اقل؟ هذا السؤال بشكرك وانت إنك أنت فعليا سألته. بحوارنا هاد يعني انت حطيت الضغط على حالك اكتر، انه كان في عندك يعني نقد للرأسمالية، لوجهات كتيرة سواء بأعمالك بحياتك بنمطك. بس غريب لإلي صراحة بكل حب، يعني غريب انك انت لا عم معك تحكي لي حق. على كرو جايبتيه من ألمانيا، واللي انا دائما كان في عندي نقاش على انه في البلد ليش احنا بنتطورش، لانه بنجيب كونسلتنتس من برا. اوكي. أمم. وبعتقد صح في خامات تحتاج لفرصة ما أو صح. لقصة ما. وشيء تاني، مرة تانية لما كنت بحكي على الكاميرات إنه أنتوا بتحطوا معايير بصرية تنافس على مستوى عالمي، بس أمم. إحنا كتير بنعرف إنه اللي في الكار هاد، يعني اللي في الكار هاد صناع الأفلام اللي عندهم قدرة عالية على المواكبة، هم جزء من سلسلة مربوطة بالإعلانات، مربوطة بدور العروض، مربوطة بعائدات العرض. ففعليا في إشي هناك منسجم مع حاله، إحنا بعاد عنه، يعني أنت بتنفرمي فيه بس. طيب. وطوال الوقت بجد بشعر انه هذا الفيلم كلفني رقم وقدره. واول ما الحدا يعني بدي احكي لك، بشعر بغضب من جوا انه لما اه. الناس بدها تعمل فيلم بتصير تدور على شركات، او يعني كبريات الشركات اللي تدعم الفيلم، تدعم الفكرة قبل ما نبلش ننضج الفكرة اصلا بالاساس، لانه من أمم. غير المصاري الكتير نعملش فيلم. صحيح صحيح. هلا يعني هذا سؤال كتير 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 مهم وجوهري عن جد في كل فكرة السينما. هلا هي شوف السينما من يومها هي وكأنه في طرفين بشدوا فيها. في طرف فن وفي طرف تجارة. اوكي، وهي بتضيع بين الطرفين هدول، او بتنشد لهون مرات اكثر ومرات لهون اكثر. لكن اللي كلنا لازم يعني ندركه، بغض النظر انا حدا بدي افوت في صناعة السينما وبدي اتعمق فيها، ولا انا بدي اضل برا مشاهد واحضر من بعيد. التنين لازم يكونوا على وعي تام بانه السينما صناعة وتجارة. وانا لو هذا الحكي كنت على وعي كتير اكثر فيه من زمان، والله كان هذا كل الفيلد هذا كان بعدت عنه. لاني ما كنت مدركه بتفوت كمان مره بسذاجه وبرومانسيه، انك بتحب هذا الاشي وفايت تعمله. بتكتشف بعدين انه في اشياء كتير كتير كتير، في مستنقعات تحته كتير. فالفكره انه هي تجاره وهي صناعة. لا، صناعة أنا بتحفظ إني أسميها صناعة بفلسطين، ما عندناش مقوماتها كصناعة. الصناعة هي إشي في عجلة إنتاج، وفي بشكل مستمر، وفي ناس قادرة تعتاش منه طوال العام، وفي هاي إذا بدك صناعة بده يكون هيك شكلها يعني. هلا مين الناس الرواد يعني كتير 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 أقواس حواليها جنبها في السينما عالميا من العشرينات لغاية اليوم، اللي يكتسح السوق الإنتاج العالمي في السينما. أمريكا، هوليوود. أمريكا بالتحديد. يعني بديش أفوت كتير بتاريخ السينما، بس بدأت السينما أكتر كاختراع فرنسي لطيف فني. وكانوا الأخوين لوميير هدول هم اللي بدوا يعملوا الأفلام الأولى. التقطوه طبعا في أمريكا،
وهو كان بالتوازي، يعني كمان كان بأمريكا بلشت إنتاجات تفكير بالكاميرا السينمائية، وتوماس أديسون كان من الناس اللي اعتبر إنه هي براءة الاختراع للسينما تعود إله. يعني كان في قصة، وأي حدا بيحاول يعمل سينما تاني يعني كاميرات تصوير وهيك بده يقاضيه أديسون. إحنا بنعرفه إنه هو الزلمة الكيوت اللي عمل اللمبة وهيك، بس لا كان كتير يعني في شر عنده كان. فكمان فهي من البداية كان واضح للناس الناس هدول إنه في بوتنشل لإشي تجاري هائل في هذا الاختراع اللي اسمه السينما. فاللي بدي أقوله إنه أمريكا من بعد، طبعا فرنسا كانت داخلة كمان بقوة بعد الحرب العالمية الأولى. فرنسا كانت وضعها صعب، وبالتالي فقدت يعني شو الكلمة، فقدت إنه هي تكون من الدول الأساسية في صناعة السينما، وأمريكا هي اللي تولت الصدارة الكلمة اللي أنا فتش عليها، وأخذتها أمريكا ولليوم ما رجعتهاش لحدا تاني. أمريكا اشتغلت في السينما بطريقة، يعني فكرت بالسينما بطريقة صناعة متكاملة، وأخذت أفكار هنري فورد اللي هو خط الإنتاج. كيف خط الإنتاج؟ اللي هو كيف تزيد الإنتاجية بشكل كبير في المصنع. كيف بتزيده؟ بتجيب كل حدا بيشتغل شغلة معينة. إذا أنت بتركب باب السيارة بتضلك كل يوم أنت اللي تركب باب السيارة. إذا هذاك بحط البرغي في المحل التاني هو كل يوم بيعمل. كل واحد له شغلته، ما في حدا بدخل على شغلة التاني. بالضبط هي هاي فكرة خطوط الإنتاج اللي بيستخدموها بالمصانع، وحتى تقدر تعمل ماس برودكشن كبير. هذا أخذوا نفس الفكر هذا، وبكل صراحة مش إنه هذا مخبى، لا، إنه إحنا أخذنا فكرة كيف بتتصنع السينما من استوديوهات أمريكا. الميجر ستوديوز تبعت صناعة السينما استوحت من هنري فورد فكرة خطوط الإنتاج والأسمبلي لاينز هدول اللي بيعملوا الماس برودكشن. واشتغلت هوليوود بهاي الطريقة. انت كاتب بتضلك طول السنة قاعد بتكتب، تعملش اشي تاني، اوعى تفكر تصير مخرج، مش شغلك. انت اللي بتحمل الضوء، انت بتضلك تحمل الضوء كل حياتك، بتصير ماستر في حمل الضوء وتشغيله وذاتس ات. وكل هاي كل الادوار هاي مرسومة بعناية، وكل واحد وكأنها هيك آلة، كل واحد فيها هو برغي ولا إشي في هذه الآلة اللي بدها تشتغل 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 وتنتج. هاي صناعة السينما بشكلها التجاري البحت والتجاري، اللي هو الهدف منها إنه أنت تطلع أكبر كمية ممكنة من الأرباح من هذا الإشي اللي اسمه سينما. هذا نموذج. هلأ هذا النموذج يتطور باستمرار وبيطور حاله باستمرار، زي الأسلحة، زي الأدوية، زي الصناعات الكبرى. بنفع وقفك هون أسألك، الغاية لحد هذا المستوى هو تطوير جودة السينما ولا زيادة بيع الشركات المنتجة للإضاءة والكاميرات والإكويبمنتس العظيمة اللي أنتم مش ملحقين عليها؟ زي كل إشي تاني، زي تليفونك الأبل اللي له عمر افتراضي وبيخرب بعديها، مش لأنه خرب، لأنه هو مصمم إنه هو يكون عمره هالقد عشان بعدين لازم تشتري واحد جديد. نفس الفكرة، التقنيات بتتطور وهيك. هلأ بتتطور، بس كمان ما بقدر أنفي إنه هي عم تتطور. في فارق، معلش بسامحيني، بالسياق اللي عم تحكي عنه اللي هو في اندستري لصناعة السينما، تمام. هون احنا بنحكي على اتصالات، اشي مختلف. وهون بس انا عم بحكي انه في اشي طوال الوقت بتم تطويره بالاكثر لزيادة ورفع جودة رفع جودة السينما والصورة والصوت، او بالاكثر فعليا في شركات عم تنتج طوال الوقت، عم بتطور اكثر الايكويبمنتس تبعتها لتدخل ارباح اكثر. التنين. هلا طبعا بدأ كل الشركات عم تحاول تطور حاليا. يعني اسمع، يعني كنا احنا نحضر اتش دي ومبسوطين، طلع لنا 4K، هلا صار في 8K. عرفت كيف؟ هو كمان ما هم زي كل إشي يا جماعة، زي طيب كل إشي. انت لحظة ليه احنا لازم زمان تواكبي؟
ليه لحظة، لازم أنا تواكبي هلا لل8K؟ أنا لازم أقول لك ليش بدي أواكب. إحنا زمان كنا برضو نرجع للتليفون القديم اللي كنا ماشيين فيه منيح، يعني اعتبرناه جميل جدا، صرعة ممتازة أول ما طلع. هلا يعني هلا صار كتير بدائي. كمان مرة نفس المثال، كنا نشوف التلفزيون، بعدين صار لازم الريزوليوشن يصير أعلى، بعدين لازم أعلى، بعدين لازم أعلى. هلا ليش أنا لازم أواكب؟ أنا بقدر ما أواكب. بس شو اللي صار عالميا؟ إحنا اليوم اتفرج أنت على هلأ في ناس كتير مثلا في المجتمع الفلسطيني بيحضروا إيش؟ بيحضروا نتفليكس، صح ولا لا؟ نتفليكس بأي تقنيات معمولة، بأي ميزانيات معمولة، بميزانيات عالية كتير وبتقنيات عالية كتير، وكل البلاتفورم مبني على أساس كمان الستريمينج يكون هالقد سموث. طيب أنا ليلى قاعدة ما عنديش كل هذه الإمكانيات، أنا بدي أعمل إشي بإمكانيات كتير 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 بسيطة. أول حدا مش راح يعجبه شغلي وراح ينتقده. وعلى فكرة أنا بحكي أكتر عن السينما الروائية هلأ، تمام؟ الوثائقيات في دايما بنسامحها أكتر بأنه هي كاميرتها بتهز، ولا مش أحسن كاميرا، ولا مش أحسن صوت. الوثائقيات بتختلف. إذا بدي أحكي عن سينما روائية أو دراما أو يعني مسلسلات تلفزيونية، ما بتقدر تسامحهم اليوم لما تشوفهم، لأنه حضرتك يا أحمد بقاوي أنت قاعد بالبيت معظم أيامك تقعد تحضر، تفتح نتفليكس وتقعد تحضره بالتقنيات العالية جدا جدا، بالتصوير وبالإضاءة وبالديكورات وبالفيجوال إفكتس اللي مكلفة آلافات الدولارات، وصار هذا الستاندرد تبعك. تيجيك ليلى عاملت لك فيلم بسيط كتير بتقنيات كتير بسيطة، تأمل إنه قصتها وصدقها في القصة رح ينال إعجابك يا أحمد بقاوي. مش رح ينال إعجابك، أنا عم بقول لك. عشان لا بلا، هيك لا، مش لا بلا، بالضرورة. لا بدي مش احكي لك ليش. اول بالضرورة شيء أبدا، نتفليكس بالأبدا. خلي تعي شوي، هلا يا بناخذ هيك ماشي، بينج بونج نعملها انا وياك. تفضل. اوكي. أوكي، اول شيء يلا. بعتقد في نتفليكس لحالها بحد ذاتها انت اخذتيها يعني انتاجات نتفليكس شيء، والانتاجات اللي بتشتريها نتفليكس من المنتجين المحليين في البلاد هي متعددة فعليا الجودة. هذا واحد. بقدر احكي لك مثال انه لما انعملت أمم. القصة تبعت بابلو اسكوبار ناركوس، أمم. نتفليكس اشتروا مسلسل عن بابلو اسكوبار كولومبي. إذا بتقارن الجودة بالجودة بتلاقي الجودة في الأرض. هو إشي بيشبه كيف صورتي فيلم أو عمل ليلى فعليا المتواضع جدا بالإمكانيات البسيطة، ولكن حاجة الناس لرؤية الشيء المحلي فعليا الكولومبي خلت هذا المسلسل يتصدر رقم 2 بعد ناركوس. هذا واحد. 2، بعتقد انت مقارنتك ما بين الدوكيومنتريز او كل الاعمال الوثائقيه والتفرقه اللي عملتيها بين الوثائقيه والروائيه، بعتقد انه في اشي غير عادل انت هيك نطيتي عنه، بمعنى انه هنالك جهات متعدده مصرة تنتج أفلام وثائقية بالمرحلة اللي قدرت ناس محددة تعمل، مثلا كانت تدفع على الدقيقة $1000 و2000، طلعت ناس أمم. صارت تنتج أفلام ب5000 دولار وحققت نتائج ووصلت. هون في كثافة إنتاج، في كثافة عرض أثرت على ذائقة المشاهد اللي أنت قاعد بتحكي عنه. بمعنى إنه أحمد البيقاوي بالنتيجة بتقولي لي مش رح يعجبك العمل، لا أنا بيعجبني العمل، بس بكون عارف إنه هذا مسلسل كولومبي أمم. إنتاجه هيك، مستوى الإنتاج في كولومبيا ما بتوقع يكون نتفليكس. نفس الشيء لما باجي بحكي على تركيا بقدر أفرق ما بين عمل موجود من شركة من كبريات الشركات وفي شركة تانية أقل جودة. وذات الإشي ليلى على فلسطين بالأفلام القصيرة، إذا بدنا نطلع فعليا من سياق أمم. المنافسة عالي أمم. المعايير. بقدر أنا أقول إنه هذا فيلم أنا جاي أحضره وعارف فعليا إنه هو إنتاج محلي، إنتاج من شخص عمل 1 2 3 4 5. أنا بفكر إنه في إشي، وهون اسمحي لي يعني أجي عليكي هلأ. تفضل. نتيجة المواكبة واحد، بس كمان مواكبة المهرجانات
مواكبة دور العرض، مواكبة كمان إشي بيشبه كمان لما بدك تروحي على مهرجان ما، شو بدك تلبسي، شو بدك تعمل الميك اب، بدك تعملي شعرك، مين اللي بدها تصمم لك اللبسة تبعتك. هذا إشي كمان جزء من الحوارات عم بتكون داخل مساحات مش بالضرورة فعليا الكل يواكبها أو الكل يلاحقها. وأنا ما عندي مشكلة مع المواكبة، أنا عندي مشكلة حقيقية مع إنه بطلنا نعمل فيلم غير لما يكون عندي 100 مليون. يعني عن جد اوكي، مشكلة يعني. تمام. في اشي حلو في اللي بتقوله. شكرا، الله آم، يخليك. بس شوف، في أنا يعني التقنيات الحديثة هاي طلعوا لنا كاميرات. أنا وأنا بدرس كانت اللي طالعة الدي اس ال ار الصغار هدول اللي بصوروا جودة عالية وهيك، وعشان إنه هلا يعني عم بقل كتير الفارق، هيك فهمونا، ما بين إنه يكون عندك كاميرا أليكسا ولا من الكاميرات المهمة، وبين إنه أنت تكون صانع فيلم صغير ومعك كاميرا بتعطيك جودة إجمالا عالية مش بطالة يعني. هذا كان مش متاح أبدا في الثمانينات والتسعينات بالمرة. هلأ أجت التقنيات الأجدد هاي، واللي هي أنا بالنسبة إلي أعطت إمكانية لعدد مش بطال من الناس إنهم يستخدموا هاي التكنولوجيا الحديثة حتى يقدروا يعمل يعني صار في دمقرطة أكتر لمين بيقدر يعمل سينما. يعني هلا احنا انا وياك نشتري كاميرا ومايكين ومش عارفه، بنقدر نعمل ونجيب اصحابنا ونقدر نعمل فيلم. نقدر تقنيا ممكن، وعلى اللابتوب تبعك بتنزل السوفت وير تبع المونتاج وبنقدر. حلو كتير، كتير هيك بروميسنج والحياة وردية. هلأ لازم يطلعوا البلالين، هلأ لازم يطلعوا. ف اوكي. ف نظريا صحيح وممكن. وبعدين كل كم سنة هيك بالمهرجانات كمان بيطلع لك عمل معمول بميزانية يعني نو بادجت يعني كتير صغيرة، وبيبهر النقاد والمش عارفة ايه وهيك، ويبث الآمال كمان مرة في صناع الأفلام أينما كانوا، بأنه شايفين يا شباب it's possible إنه بأقل الإمكانيات نقدر نعمل فيلم كتير حلو، أو فيلم مؤثر، أو يوصل حتى لمهرجانات مرموقة. كله هذا كتير حلو الحكي، يحلي تطبيقه. ايامك، شو بدك تحكي لي؟ الله يخليك. ليش كله ليش هذا قاعدة فعليا هلا كلام بتنزلي جميل. يعني؟ تفضلي. طيب ليه بتنزلي توقعاتي فعليا من الاشي اللي بدك تحكي لي اياه؟ احكي لي اياه يلا، عشان نرد على بعض. آه، نظريا صحيح وحلو، عمليا في 90% من الحالات ما بتطلع النتائج زي ما انت بدك، وهاي المشاريع لا مين ترى انا؟ النور او مين ترى انا؟ النور. مين عشان نتفليكس انت تشتري؟ صانع فيلم. اوكي، عشان شو يعني؟ انا بالنسبة لي هلا عم بحكي كسينما فلسطينية تمام. بهذا السقف. اذا بنحكي على مين، على انه نتفليكس تشتري الفيلم تبعي او لا، هي قصة ثانية. انا مش بناقش نتفليكس تشتري. طب سؤال بلاش تشتري نتفليكس. انت يا احمد عملت فيلم هلا وبامكانيات بسيطة وهذا حلو، وين بدك توديه؟ انت احكي لي وين بدك تعرضه. انا ما بعرف، بس انا بفكر مثلا النقاش اللي ممكن اسقطه عليكي بعيد شوي، بس معلش. امم زي تجربتي باول فيلم استقصائي. امم امم لما كانت يعني باسطنبول دور الانتاج او شركات الانتاج بتبيع على الدقيقة $1000. امم قدرت اكسر اشي، لانه كمان احتكاكي شركات الانتاج الكبيرة بخليني اطلع على الاشي المواكبة طوال الوقت. فقررت فعليا انه اصور فيلم او اعمل تحقيق عن قضية عمر النايف وبدي اصوره. فشغلت كاميرات داخل البيت وطلعته يوتيوب وطلعته على فيسبوك. وبالاخر احدث تغيير رجع القصة فعليا على الصدارة، وصار في نقاش على مستوى التحقيق وغيره. حقق الغاية منه بحاول اقول، ووثق لحد نشر الفيلم رواية مغايرة للروايات اللي كانت سائدة. طبعا أنا فاهم أنه هذا إشي مختلف بسياق مختلف. امم مش قاعد امم بحكي فعليا على يوتيوب، بالرغم أني بعتقد أنه يوتيوب راح يكون فعليا قريبا راح يدخل على هذه السياقات. تعي نطلع لبرا عشان هيك نهرب من سياقك اللي أنت داخلي بكل تفاصيله. الشيء اللي تغير بالموسيقى ليلى،
بمرحلة مش بعيدة كتير كانت روتانا هي اللي مسيطرة. كنا بنسمع صح. أغاني بجودة مختلفة، بس بنعرف لما الواحد يركب يشغلها على ساوند سيستم إنه الجودة مش حلوة. وبكون عارف إنه هو إحنا تعودنا على ميلودي وعلى مزيكا وعلى روتانا على درجة إنتاج وجودة صوت كتير عالية. بس كمان كنت بحب، أو الناس كانت بتحب تسمع الأشياء المحلية، أو اللي بعدين صار اسمها مرة بديل، مرة أندر جراوند، مرة فوق الجراوند، مهم. مهم. والأوصاف والليبلز مهم. المتغيرة. الآن تغيرت الاندستري، دخلت سبوتيفاي، صاروا الاثنين ذات الجودة مهم. يعني بهالشكل مهم. الواضح. الآن إشكاليتي أنا فعليا أنه بالسينما مش عم بصير، لما تيجي تمسكي سنتين وثلاثة وأربعة وخمسة، مش عم بصير فعليا في يعني ثغرة بهذه المساحة في تجربة أفلامنا. مثلا منصة اللي ممكن توفر بس هون عرض أكتر، يعني بحب فكر. بس في مم. إشي عن جد مم. بفكر ليلى، مثل إنه أنت ممكن تعملي فيلم فلسطيني وتهتمي بالمهرجان اللي تعرضيه فيه أكتر من إنك تعرضيه في رام الله أو في طول كرم، او وين بدك تشاركي صحيح. فيه في جائزة اكتر من شيء تاني. انا بعتقد هون النقاش الحقيقي اللي بيخليك مهم. تواكبي وتروحي على مهم. الرواية وبدك تصوري 8K وتحكي لي لا انا كرواية فلسطينية وقصة فلسطينية بدي اروح اخترق العالم بال8K، وهم مش احسن منا. هم معهم وهون بشبه نفس الشيء، هم معهم جي كلاس وانا معي جي كلاس بالمناسبة. مم. أم، يعني كتير كتير طرحت انت نقاط حلوة، يعني كل وحدة تستحق انه نوقف عندها صراحة. أم، هات نفكفكهم شوي. أول إشي دخلنا بالمهرجانات كمان، وهذا ما يعني بدي أحكي فيه، بديش أنساه. أه، بدك تحكي هلأ بحب ولا نرجع حقد كمان على مرة. المهرجانات؟ مش عارفة. ب... ب... مش عارفة. هلا أنا بقول وأنت بتقول في الآخر بتقيمه حقد ولا حب، مش عارفة. شوف أحمد، أنا بالنسبة إلي كمان هذا فيلد الأفلام. ليه بقول لك؟ يعني لو أني أعلم أن البحر عميق جدا ما أبحرت. بنرجع كمان مرة لموضوع الإشي الرأسمالي اللي كتير اللي موجود في هذا الفيلد. بس وانا زمان كنت يعني زيك كمان هيك بحب انه نقول لا، بدنا نعافر ونعمل بالامكانيات الموجوده ونطلع بنتائج حلوه، وهذا لحد ما يعني انا شخصيا انا آه، يعني التجربه اثبتت لي انه مش كثير بيعطي النتائج المرجوه. هذا انا، ممكن حدا تاني تزبط معاه تماما، كل الاحترام لكل التجارب. أنا شخصيا ما زبطتش معي. أنا عرفت أعمل فيلم لما اكتملت عناصره، اكتملت عناصره المادية والتقنية وإمكانيات إنك تسفر ناس وتجيبهم، وإمكانيات إنك تجيب أجهزة معينة. لما اكتملت العناصر عرفت أعمل فيلم بصراحة. وعملت أعمال من قبل بإمكانيات بسيطة وهيك، شورتس ووثائقي وهيك. أنا هلا بقدرش أطلع عليهم، مش لأنه يعني غير إني أنا كبرت عنهم، أوكي هذا واحد. وكمان ما أخدوش عملية التطوير الصحيحة ولا التنفيذ الصحيحة، وتعلمت كتير منهم إنه الأشياء لازم تنعمل صح عشان تطلع منيحة. صح كمان مرة، صح للأسف هي صح حسب مقاييس هاي الحرفة أو الصناعة اللي هي شئنا أم أبينا، حبينا ولا ما حبينا، هي إشي مكلف جدا جدا جدا. هيك صممت، هيك انخلقت السينما. بقدر أقول بنجيب أصحابنا وجاراتنا وهذا وتعالوا نعمل، بزبط. بس هل هو نفسه لما انت تجيب، يكون عندك الامكانيه تجيب الممثلين اللي انت بدك اياهم، وتكون عندك وقت تدربهم، ويكونوا هم بيشتغلوش لانهم ممثلين فعندهم كل الوقت انك تشتغل معهم، وانه الاثاث هذا مش عاجبك بتجيب انت بتبني اثاث بالشكل اللي البيت اللي في راسك بيشبهه، انك انت تسوق في البلد ويكون عندك امكانيات انه السياره تتصور وهي سايقه. بتعرف هذا قديش كان مكلف انك تاخذ هالشوطين ثلاثه في رام الله، وانه او بتضلك مخبى جوا البيت لانه ما عندناش الامكانيات او انها تنعمل صح. يعني الفكره في الموضوع انه للاسف الشديد هذه صناعه مكلفه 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 مكلفه.
وعشان هيك كتير دول في العالم مش قادر تحكي قصتها، واللي قادرين يحكوا قصتهم ويعيدوا ويزيدوا فيها ويحكوها من كل جوانبها هم الدول اللي قادرة، هي الدول اللي اقتصاديا يعني وضعها منيح. وبالتالي في إشي مش عادل في العالم في السينما definitely، طبعا طبعا. هل كل القصص اللي تستحق انها تروى عم تروى؟ لا بالمرة. في قصص في امريكا صرنا عاملين الحرب الاهليه 60 مره، عاملين مش عارف ايه 60 مره، هذا بيرل هاربر 60 مره، كلهم عم بيعيدوا بيشتروا تاريخهم كل رئيس له فيلمين. هل هذا عدل؟ لا طبعا مش عدل. وأماكن في العالم تماما مظلمة سينمائيا، ما فيش فيها إشي، أو فيها تجارب من اللي أنت بتحكيها واللي تغلق البوابات أمامها، وبالتالي ما بتوصلك أصلا. لو هلأ شاب في السنغال عنده كل الحب والشغف بالسينما وعنده كاميرته صغيرة ولملم أصحابه وعملوا هذا الفيلم، اللي إحنا بنحكي عن نتفليكس، أنا من أكتر الناس اللي بحبش نتفليكس، لكن أنت هذا الشاب اللي في السنغال وعمل فيلمه، أنت كيف بده يوصلك؟ كيف بدك تعرف عنه أصلا؟ وين بدك تشوفه؟ حطه على كان في يوتيوب. مواقع، دائما كان في مواقع موجودة، يعني بتعرف كم الحمد لله على حدا نعمة تمام. تورنت بالزمانات، يس على نعمة يا تورنت مزبوط، بالزمانات. صحيح يعني احنا صحيح مش صحيح ناسينها هاي، انه كنا نيجي صحيح نشوف فعليا مش المشاهدات بس على اي ام دي بي او صحيح سوري التقييمات، كنا كمان نشوف قديش السيدز موجودة على فيلم ما، فنعرف انه هون مزبوط. في فيلم لازم نشوفه. يعني فتح لنا آفاق، يعني كان في اختراق حقيقي ليلى. صحيح كان ممتاز هذا الاختراق. اه صار أصعب هلأ، وراح يصير أصعب أكثر كمان في المستقبل مع التقنيات اللي عم بيمسكونا فيها، بيمنعونا نوصل للأشياء. بس هذا اللي أنا اللي الفكرة إنه إحنا بدنا نفوت على، يعني فتنا على صناعة من هذا النوع، وبدنا نقاتلها وبدنا نغير طريقة عملها. حلو ومحترم هذا الإشي، لا ما بدنا، ولكن لا لا ليه؟ لا تجريني ما أنت هون، لا ما لا ما بدي ليه؟ اغيرها، انا ما بدي اغيرها، انا فعليا بدي انتج فيلمي، انا كتير بسيط. يعني انا انت ماخذ الموضوع بمحل انا ما بدي اغير الكوكب. كويس، انا بعرف انه مم. هنالك مساحة ما، وبالنسبة لإلي عشان اكون واضح فخور جدا رح اكون بكافة اعمال ليلى، سواء الاشياء اللي واكبت فيها وصلت فيها، او فعليا ما اهتمت انه تواكب فيها لانه بدها تنتج. اشكاليتي انه احنا واصلين اليوم لمحل يا اما مم. بعمل عمل بكافة المعايير يس والتمويل والملايين، يا اما ما بعمل. صحيح هون انا صفيت، صحيح. عندي مشكلة. اما انا آه بحكي لك بشكل واضح، يعني بلشت تقارب ريموتلي، بس اذا فعليا انا بقدر اجيب الاقي تمويل او ازيد فعليا الدعم اللي موجود من الناس، واصير اقابل الناس وادعيك لعندي فعليا لاسطنبول او اجي اصور عندك، بكون جدا مبسوط. بس اني صح اوقف لانه بطل عندي تمويل، هون بكون عندي مشكلة وذاتها بسقطها عليك يعني. صحيح. يعني رح نضل في نقطة خلاف صغيرة هون، إنه كمان مرة هذا شوي أنا، ما هو أنت ليه هلا أنا عم هيك لأنه أنا هذا بوصلني من، يعني دايما نحمل هذا العبء إحنا صناع الأفلام من كتير ناس، إنه لا انتجوا، ما أنا بدون، لا التقنيات صارت تسمح، انتجوا ما توقفوش. صدقني أحمد، أنا أكتر وحدة بحب إنه نعمل هذا الإشي، بس easier said than done. الحكي هذا أسهل بكتير من تنفيذه ونتائجه. وإذا أنت عن جد بدك فيلم بيشبه اللي أنت بدك تعمله، لا مضطر إنك تفوت في حلقة هذا التمويل اللي هلأ لازم نحكي عنها، ولازم نحكي عن التمويل، لازم نحكي عن المهرجانات. في هذا العالم السينمائي البائس في ناس كتير معاها مفاتيح البوابات، ولازم يفتحوا لك الباب عشان تفوت. هلا بدنا نفكر بطرق بديلة ومخترعة، وهذا عشان احنا نكسر هذا النمط الموجود والمهيمن. منيح منيح، وفي هيك انت عم بتقول اشياء وبلاتفورمز واشياء تكسر سيطرة اصحاب البوابات هدول اللي حاملين المفاتيح. اصحاب البوابات هدول منهم الجهات التمويلية، ومنهم المهرجانات، ومنهم البلاتفورمز، ومنهم حتى كمان المنتجين. يعني هلا انت لو عندك مشروع وبدك تحصل على تمويل، مش عشان انت ما بدك انت ما بتغنى من الفيلم، انت بتفقر من الفيلم صدقني، بس انت بدك الفيلم، بدك تمويل يكفي انه يطلع لك اياه زي ما انت بدك. وبالتالي بدك منتجين قادرين انهم يجيبوا دعم من عدة اماكن،
هلا انت بفلسطين صفر، زيرو موارد. اوكي، لا في عندك صندوق سينما، ولا حدا من جماعتنا اللي مقدر عن جد شو السينما بتتطلب، وبالتالي بده يدعمها. واصلا انا عندي كل مشكله مع المنظومه كلها اصلا، يعني وشو بدها تدعم اصلا، كلها على بعضها احسن انها ما تدعمنيش اصلا يعني. بس الفكره انه في بلدك ما في جهه، في البلدان الأخرى في صناديق دعم أفلام. فأنت لو أنت صانع فيلم من بلد تانية، بتروح بيكون عندك صندوق في بلدك بعطيك الدفشة الأولى، تمام. بتصير أنت تسافر بمشروعك في المهرجانات وأسواق الأفلام، حتى وهو على الورق أنت بتسافر فيه على الورق بالأول. بتروح بتصير تشوف مين ناس ممكن تشترك معاهم بالمشروع وهكذا. بيكون اكس وواي وزد، وهدول جايين كلهم من بلادهم وجايين معاهم بدايتهم، يعني في بداية جيدة لانطلاقة الفيلم. انت جاي خالي الوفاض تماما، صفر اليدين ولا اشي، جاي من بلد حالته حالة وغير آمن وغير هذا بالنسبة لمعظم الناس، يعني مكان خطر، ومعكش ولا اشي، وجايب الورق تبعك زي اليتيم بتكون عن جد. والتانيين جايين بلدانهم داعمتهم، وبالتالي اليوم كل الأفلام إنتاجات مشتركة. بشوفك حدا من ألمانيا من فرنسا، بشوف إنه عندك مشروع وعندك دعم أولي، بفوت معك بالمشروع، وهو بيكون مفتوح له فرنسا، إذا هو ألماني مفتوح له فنز ألمانيا، وهكذا. هيك بتصير العملية، هيك بتصير. انت هيك الانتاجات المشتركه حاليا، وكل العالم عم بيشتغلهم وخصوصا الدول الاقل حظا مضطره انها تربط حالها بدوله اكثر حظا عشان تعرف تنتج هذا الفيلم، ويصير عندك اكسس للفندز اللي موجوده في اوروبا مثلا. لانه من فلسطين ما في، من العالم العربي في فندز بسيطه، وهكذا. وبتفوت بهاي الدوامة، بتخلص هاي الدوامة وبتجيب الفندز الألماني، بعطيك فند ألماني عشان تصرفوا على الألمان. بتسأل ليش بنجيب المصورين وبعد من الطاقم من ألمانيا؟ لأنه لازم ينصرف عليهم، لأنه كل عملية المونتاج اللي صارت من التمويل الألماني تمت في ألمانا، في استوديوهات ألمانية تبعت ما بعد الإنتاج، عشان المصاري اللي هي أعطونا إياها تنحط عندهم بكل هالبساطة. هاي هيك الطريقة. وبالآخر بتصير عندك كمان البوابات، صاحب بوابة جديد اللي هو المهرجانات، مين بده ياخد فيلمك وليش، وكيف بتأثر السياسة على هذا الموضوع، وبأي سكشن بدهم يحطوه وهكذا. وبتصفي انت بتشوف وين رح ينتهي المطاف بهذا الفيلم، واي مهرجان بده ياخده. واذا المهرجان مهم ترتفع قيمتك وقيمة فيلمك، واذا المهرجان متوسط هالقد بيكون قيمتك وقيمة فيلمك، واذا مهرجان متواضع او ولا مهرجان بالمرة، هذا كمان بالنسبة لناس كتير. في إشي تسويقي في الموضوع، يعني لما ينحط البوستر تبع الفيلم وعليه هدول اللوجوز تبعت المهرجانات اللي راح عليها، هذا هدفه يبيع الفيلم يعني. ويقول لك طالما كل هدول الناس وكل هدول المهرجانات اخذوه، هذا معناته هذا، وهكذا. إشي تسويقي يعني. عشان هيك بقول لك في إشي مفري قلبك مش انت. حلو كتير والله. مفري قلبي على الآخر، مفري قلبك على الآخر يعني. على الآخر. عن جد بصدقك لو كنت أعلم أن يعني ما أبحرت. عن جد عن جد. أنت كمان قاعدة بتحكي لي فعليا يعني بشكل واضح إنه لا، هذا كار أو فكرة السينما مش إنه في شاب اليوم طامح ممكن يجي يصور بأدواته ويعمل فيلم. لا، ما حدا من الشباب يفكر يعمل هيك. أنا أظن عقدت كل الشباب في هذا البودكاست. أنا بعتذر من الشباب، تسمعوا ليش، فوتوا انتوا خذوا تجربتكم يعني. تسمعوش الحلقة. بدي احط هذا التنويه، بدي احطه في البرومو على فكرة زي ما هو. مش قلت لك ليست لذوي القلوب الضعيفة؟ انا قلت لك السينما. وإشي تاني كمان انه يعني بتوقع كمان حتى من كيف قاعد بسمع، من انه اذا كمان انت بتصري وغيرك بصر على الاستمرار بالمواكبة والانشغال بالمواكبة، يعني بعتقد انتوا اخر جيل من صناع السينما في فلسطين والله بشكل واضح. يعني بفكر انه الناس رح تروح اكتر كوميرشال، رح تروح اكتر لمساحات اللي هي اسهل اسلس. اليوم عم بيكون في اختراقات او بظهر نوع محتوى جديد فعليا يعني
بيعمل بيقدم إشي مختلف. بس بفكر يعني على اللي أنت بتقوليه جنان جنان. صح. صح. ولا اعتقد، يعني انا بكل وضوح بفكر انه عم بتابع هلا الاي بي تي في، مم. فكرة المنصة أو الستريمينج، خليني أحكي ستريمينج مم. بلاتفورمز اللي مم. بتطلع بتعرض المسلسلات والأفلام وغيرها. هذه بتكسر شوي قاعدة على الاحتكار بالسوق، وبتخلي فعليا انه رح يوصلوا لمحل صناع او منتجي الافلام الكبار، رح يوصلوا لمحل انه ينظموا هذا السوق بانه يعني يصير في إشي شكل مباشر بيني وبينه، أنا أدفع مصاري، يصير الإشي بشكل أفقي أكتر، مثل الإنتاج، مم. دخول سبوتيفاي ويوتيوب اللي ممكن يفتح السوق بشكل أوسع، أفقي أوسع يعني. بس لا أعتقد أنه هذا الإشي رح يستمر. وأنا بس بفكر إشكاليتي أنه يعني مش متأكد إذا إشكاليتي أنه إحنا كتير بنحط تعويل على السينما، لأنه أصلا السينما إشي كتير مهم، والناس فعليا تتعاطى معها، يعني الجمهور الفلسطيني يتعاطى معها انه هي جزء من اساليب التعبير عن ذاتنا. وبعز على الواحد فعليا انه في تفاصيل لوجستية او غيرها او غرياتها، واحنا واعيين. يعني انت بتعرفي قاعده بالسكاكين وقاعده بصناعه الافلام، قاعده عند الان جي اوز من هناك وقاعده عند يعني يعني بالضبط. كمان يعني عندك مشاكل التمويل من مساحتين، فبعتقد يعني صحيح. عم بتعبري عن مساحتين مختلفات. محبط صح. صراحة، محبط جدا يعني. اه، محبط، بس انا مش محبطة، بعرفش ليه، يعني المفروض احبط، بس لا لا، مش انت محبطة. لانك عارفة عندك فعليا مفاتيح البوابات، يعني عندك اسماء الناس اللي عندهم مفاتيح البوابات، طبعا بدك تكوني محبطة. يعني انا محبط بس بالنسبة كمان، لإلي لانه صعب بس على واحد حالم انه يعمل شيء ب امم 10,000 دولار يعني. صحيح صحيح، بس كمان يعني هو اللي بده يفوت هذا المجال ويخوض فيه كمان عن جد بده صبر، بده صبر وبده جلد، يعني مش بسرعة كمان بتصير الأشياء فيه. فاللي بحب هذا الفيلد، لا أنا مش هدفي اليوم أطفش حدا، بس هدفي يمكن أضوي بعض الأشياء اللي ممكن تخلي لما تفوت أنت في هاي الإكسبكتيشنز وعارف صعوبة الإشي، على الأقل بتفوت عارف شو بستناك، يعني بوعي أكتر يمكن بتفوت. أنا ما حدا قال لي هذا الحكي قبل ما فتت هذا المجال يعني، وكان لازم أكتشفه أنا لحالي the hard way يعني. آه. قال فانت عم تاخذي على حالك المسؤولية تحكي للناس لا تفوتوا. يعني دايما بقول انا اللي حابب يعيش حياة طبيعية وعن جد بده يتجوز وبده يكون عنده عيلة وبده يكون عنده حياة اجمالا فيها نوع من الاستقرار، بلا منه هالفيلد. بس في إشي المجال هذا بحد ذاته بسرق الناس. يعني إذا بدي أخده أطلع شوي هيك من الإنتاج ونروح باتجاه الفنانين، لما تعملي كاستنج امم بالضرورة بدك تتعاطي مع الفنانين والفنانات من ال 48. وفي نقاش هناك كتير يعني بتعلق بأنه اشتغلوا بفيلم إسرائيلي، اشتغلوا بفوضى ولا ما اشتغلوش بفوضى، وجري كل هذا صح النقاش يعني. صح صح. والغريب انه فعليا في عندهم شيء دائما موجود، انه انا لازم اشتغل بالسينما الاسرائيليه او اخذ مصاري من وزاره الثقافه الاسرائيليه، لانه من غيرها انا ما بكون شاطره او انا ما بوصل لمحل يعني. الاشكاليه انه احنا ما في ستوب لهذا الموضوع بمحل ما. فبتحس انه في كار حتى من الناس المسيسة أو الناس الوطنية بتوقع بهذه التفاصيل، لما تيجي تطلع عليها الكار ما زال مستمر، لسه الناس يعني صبايا وشباب بدخلوا فيه وبرجعوا بعيدوا إنتاج كل 3 شهور 4 شهور أو كل سنة، نقاش فوضى من أول وجديد ونقاش وزارة الثقافة الإسرائيلية من أول وجديد، وندخل على العرب أو ما امم ندخلش على العرب. فبتحس امم في إشي مش عم بوقف كمان، بس امم إنه في خطأ مستمر يعني. صح. وبعتقد انت بتواجهيه، لانه لما بدك تعملي كاستنج مع مين بدك تعملي كاستنج يعني. هلا هي مش عارفة ليه هيك تشاء الأقدار إنه عن جد معظم الممثلين هم موجودين بالداخل. لانه في وزارة آه ثقافة ه- اسرائيلية. لين. آه لانه في مصاري، أمم، يعني في شغل أمم. بشكل واضح يعني. ممكن لازم نحكي هيك اوكي يعني اوكي، طب اوكي طيب، لا عن جد تمام هو هيك، تمام. صح؟ بتوافقيني؟ يعني هناك في مجال انك تعيش كفنان، يعني هناك في مجال تعيش اه. كممثل، وهذا في مم. عدة اماكن تقدر تشتغل فيها، صحيح. آه،
بفكر إذا في أسباب تانية كمان، وفي على فكرة هناك كمان في يعني في جامعات ومعاهد بتدرس سينما وتمثيل ومسرح فأنت فيك كمان تاخده بشكل أكاديمي أكتر من عنا يعني وتمتهنه. وهذا الحكي من قبل يعني من زمان. إحنا جديد حاليا صارت بعض الجامعات وهيك تفوت موضوع السينما بس قبليها كان لا هناك. فعشان هذا سبب يعني كمان مهم. أوكي. أول إشي يعني ويمكن كمان سوري، يبقى يمكن كمان أكثر مم. انفتاحا، أقل ضغطا على مستوى فعليا، يعني كل صحيح التفاصيل اللي هي حكينا عنها مقتلة بمكان تاني. قدرة السفر، صحيح. قدرة الاحتكاك بسينز مختلفة، برلين وغيرها مية وغيرها بالمية مية من بالمية الأشياء. هي اللي بتخليك جزء من كوميونيتي ونتورك أكبر يعني. صح صح صح. وفي نوع في يمكن درجة انفتاح أكتر كمان فيما يخص الممثلات النساء، إنه هم صح. يعني أكتر فيه يمكن مساحة إلهم يتحركوا ويشتغلوا هناك وتقبل أكتر من المحيط. هذا أكيد بيلعب دور. هلا أنا بالنسبة لي نيجي لموضوع فوضى وكل كل الفوضى هاي. آم، أول شيء يعني ما بخفي بالمرة ولا بخبي إنه أنا لما قعدنا أنا والكاستنج دايركتور مديرة اختيار الممثلين معي بالفيلم، كان من المعايير الأساسية الموجودة إنه إحنا ما بنقدر ناخد حدا من اللي اشتغلوا بفوضى على الإطلاق. يعني في أخطاء في الحياة تغتفر وفي أشياء لا تغتفر. فأنا أأسف إني أقول إنه فوضى لا يغتفر. وفي منهم ناس كويسين وفي أنا بعرفش كيف انزلقوا هذا المنزلق حقيقة يعني. وفي منهم عاتبتهم بشكل شخصي وكان الإشي إنه بس إحنا لازم نعيش، أنا لازم عندي عيلة وعندي فواتير وعندي يعني. وكان ردي البسيط لهذاك الشخص يعني طب إذا هذا يعني شو خلص معناته هذا prostitution يعني عادي، إذا كل إشي عشان أعيش عيلتي وعشان ما هذا معناته كل شيء مقبول تاني في الحياة مش مشكلة. آه، شايفة هاي النقطة؟ شايفة هاي النقطة اللي انت قلتيها، انه انا بدي اعيش. اشكاليتي دائما بهذا أمم، الوسط والمحيط، انه مستق بهذا السؤال وبرجع مرة تاني. فانت بتقوليك بالضبط كيف ما انت، اذا انت بتشتغل فعليا بمحل بين لك قديش في سوء او في اثر سيء عليك وعلى سمعتك وعلى اشيائك، ولن تقدر ولن تحترم ومش عارف ايش، ليه بتكمل؟ يعني انت بتقولي بدي اعيش. طب غير كارير، روح على الطبار مثلا، يعني روح على اعلانات، روح على برامج صح تلفزيونية، روح على مكان صح. تاني، اطلع غير كارير كله يعني. بس بتحسي انه في النقاش هذا هو نقاش تبريري اكتر من انه حدا باخد اكشن فيه، يعني باستثناءات طبعا. يعني انه الانسان يفوت وهو عن علم وعن وعي بطبيعة هذا العمل. اللي هذا كمان في بعض الناس اللي انا راجعتهم كمان بالموضوع اللي لما شفتهم شخصي يعني انه احنا ما كناش عارفين اعطوني هالورقتين هالمشهدين انا بعرف شو كل العمل. وهذا كمان حجة تانية. بس إذا عن جد الإنسان الفلسطيني من الداخل قصدي في الداخل عارف طبيعة العمل، وهو أكيد عارف على الأقل الخيوط الأساسية، لو مش قارئ كل الحلقات تمام بس أنت عارف شو الخيوط الأساسية وبتفوت فعليا على عمل من هذا النوع بشوه كل إشي أنت بالنسبة إلك لازم يكون ثابت. في مشكلة كتيرة أنا بالنسبة إلي بقدرش أتعامل معاها طب ولا شو بقدر المخرج أتعامل. ليلى؟ شكرا على موقفك، بس لمين؟ شو يعني ما لحظة. إلهم؟ مثلا تعالي ناخذ مثال، هون مم. بنفع ناخذ كيس يعني. مم. مم. مثلا منى حوا، مهم. اوكي، آه. اشتغلت وبعدين طلعت، بفكر ما سكرتش الدائرة بشكل واضح يعني، او سكرتها بشكل واضح، مش متأكد يعني. طلعت شاركت في عمل عربي، هم بيحكوا فعليا يعني، انا مش اتبنى، بقدم مم. ادعاءاتهم لا مم. اتبناها، انه آه. فعليا احنا لانه ما في سينما عربية واحنا معنا جوازات اسرائيلية بنطلعش على مهرجانات. وفعلا فعليا يعني كيف بتم استثنائهم من مهرجانات عربية، قصص كثيرة صارت في مصر يعني. بس مثلا بذات الوقت انه هلا هي عشان فرضا عشان تطلع من بالسياق الاسرائيلي او المشهد الاسرائيلي، بدها مشهد فلسطيني وعربي، والمشهد الفلسطيني والعربي بيحكي زي ما انت قاعده بتحكي.
إنه صح. لأ ما بدنا كذا ولن يغتفر. طب أنتِ شو امم. قاعدة بتعملي؟ ذات النقاش خضته مع أمين نايفي، بقول لي لمّا عملنا امم. casting نفس الشيء، إنه في امم. مشهد كان لازم يكون في حدا من ال48، غالبية الناس اللي موجودة من هناك، أنا شو أعمل بهذا السياق؟ ففي إشي امم. كمان إحنا من يعني زي كأنِك أنتِ كمان صفيتِ واحدة من يعني حرس البوابات، يعني حاملة مفتاح وبدِك اه، تدخّلي فلان أو لأ. صحيح صحيح. انا وبتعرفي منى مبسوطة حتى انا. لمّا طلعت اه. لمّا طلعت فعليًا فرضًا على فيلم أردني أو عربي، ووصلت لمحل إنه كمان هي يعني صار في حوار آخر، بس وصلت لمحل إنه تشارك أو ما تشارك، تطلع أو ما تطلع، النقاش بينفتح عليها أو لأ. نفس الشيء على ميساء اه، عبد الهادي، جزء من النقاش صح. اللي كان عن مشهد هو مشاركتها بأعمال إسرائيلية بالتاريخ. صحيح طب هي اليوم عم بتكون صحيح جزء من مشهد فلسطيني، من مشهد صحيح. عربي، وين يعني إمتى الإكزit بصير؟ شو اه، صك الغفران؟ مين بطلبه؟ مين بمنحه؟ طلع هو بالنهاية يعني أول إشي الحالة هاي هي ليست حكر على الفلسطينيين الداخل الفنانين، بمعنى إنه أنا بدي أعيش وأنا بصارع لأني فنان ولأني ممثل ولأني مخرج ومش ملاقي موارد. هذا كل العالم بمروا فيه صناع الأفلام في الدول، في حتى في دول أوروبية يعني عندهم إمكانيات كتير أحسن منا. وهذا صحيح كمان عندنا هون في في سياق الضفة وغزة. يعني إحنا مليان عندنا ناس بدها تشتغل بهاي الأشياء ومش ملاقيين لهذا، وزي ما قلت بنصير نشتغل بأشياء تانية ومن هون ومن هون، وبدك تمشي حياتك وتحافظ على تراك الفن اللي انت في ناس تنجح فيه، وفي ناس بتقول لك انا خلص هذه الشغله كلها بديش اياها، بدي الاقي شغل مستقر فيه واقعد وخلص يعني. فهي هذا صعوبه الحياه، هاي مش حكر عليهم لوحدهم. وبالتالي لما فانا بستصعب شوي افهم منطق انه لا لا، ما هو انا لازم اعيش ولازم ادفع فواتيري ولازم هذه الحاله على الجميع، وبالتالي هذه انا ما بقدرش اتعاطف معها كثير. فالفكره انه انا ما بقدر افصل الفنان الانسان كمان عن مواقفه. هو باكج كامله. يا بدي احبك وبدي احترمك وبدي احترم فكرك وبدي اياك تيجي تشتغل معي بكل حب في مشروعي، وبالتالي وانت تكون قابلني وقابل فكري كمان. فاذا انا في اشي في المستوى الانساني والاخلاقي والسياسي انا مش عارفه اتقبله منك، ما بقدر اشتغل معك بهالبساطه. انا مبسوطه انك سميتني حارسه بوابه، وانا ولا مره كنت يعني في هذا البوزيشن بالمره، بس يعني شكرا، حبيت الفكره. بس انا بالنسبه لي الانسان والفنان هو بده يحمل مواقفه ويتحمل هذا، يتحمل نتائجها. انا مع انه انا مش محل انظر عليهم يعني، بس انا بمحل انه في مرات هم بيضطروا يشتغلوا في سياقات معينه بحكم انهم موجودين في الداخل الفلسطيني وهيك، بس كمان في يعني انتقاء لانا باي اعمال بقدر اكون فيها مثلا هلا هي قصة اشياء تانية مشاركه. هاي. هاي صحيح. قصة تانية، لا هاي هون قصة لاير تانية. مختلف، لأنه صحيح. يا إما من بكون الواحد يعني أو موقفه واضح، أما هلا بدك تقعدي استثناءات إشي تاني. بس معلش رجعينا للمكان بفيلمك القادم، لو تفضل. بدك تعملي كاستنج رح ترجعي مرة تانية للسين، لذات المشهد، لذات الناس. صح. انت فعليا رح تضلك مصرة على انه حدا اشتغل بفوضى ما رح تاخديه من غير تقديم اي اكزت او اي شرط؟ يعني وين بترجعي تاخدي ناس من فوضى او انه ما شاركوا وطلعوا ما وابدوا بعرف. ندمهم؟ عن جد بعرفش، عن جد بعرفش. وحتى بهذا الفيلم عملنا كاستنج لحدا كان بفوضى وكانت شاطرة وهيك وانت عارف بتصير انت قلبك هيك كمخرج انه هذا، بتصير انت تصارع في حالك وهيك، وبعدين قلت لا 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 لا، انتهى. امتى؟ بعرفش، ما بعرف. طب الصبية اللي انت بتحكي عنها كان مم. قدمت موقف علني بعدين نقيض لوجودها بفوضى؟ لا لا. اوكي، لو قدمت كنت بتاخديها؟ ممكن. انت عارف في اشي مش حلو، هو في اشي مش حلو، هذا انت قاعد بس بتوزع صكوك الغفران، هذا مش حلو الاشي لا لا، بالمرة. هو انت فعليا، ما انا عشان هيك قلت آه، لك انت كمان حارسة بوابة من ما مكان هو ما تاني يعني. هو بالضبط بالضبط، بس يعني أنا مش بس هو حارسة المشهد بوابة. الثقافي كله هيك أنا ليلى، فلسطين. أنا حارسة ما أؤمن به، حارسة أنه أحافظ على ما تبقى من الأشياء اللي بحس لازم أتمسك فيها عشان ما أفقدش أنا مين، وما أفقدش شو الأشياء اللي أنا بعتبر إنها مهمة بهاي الحياة. هذا اللي أنا حارسته.
آه، بس. اوكي. انا بتقارب بعطي فعليا يعني الضيف حيز ومساحة مفتوحة حرة ل... لانه بنحكي بكثير اشياء. فيعني مم. اذا ضل في بالك فكرة ما حكيناها او فكرة اه بدنا نأكد عليها او ننفيها، فيعني او بدك تحكي اي شيء، هذه مساحتك يعني، والله يا احمد، تعرف فتفضلي. انا اصلا يعني انا هي كل فكره كمان هذه اللقاءات وهيك، انا عندي مرات هيك بتلبق لناس وبتلبقش لناس. يعني انت قلت لي ان عندك اشي اذاعي وهذا بجوز، بس كمان بس انا عن جد انا لما يعني اخترت طريقة مثلا السينما اتواصل فيها مع الناس، او وكمان بحب كتير في المستقبل القريب كمان اصير اتواصل مع الناس بطريقة اشياء مكتوبة، يعني قصص مكتوبة وهيك، انه كمان اروح للادب بهذا وهذا الهاجس موجود عندي من كتير زمان. بحب وبحررني كمان من أشياء كتير إلها علاقة في السينما وتركيباتها، وتكتب القصة اللي بدك إياها إن شاء الله تدور أحداثها على القمر. في الرواية في حرية كتير حلوة موجودة في الرواية، فبحب كتير كمان إني أستكشف هذا المجال وبديت فيه. هلا الفكرة ليش أنا حكيت هذا الإشي؟ هلا أنا أحب الأفكار اللي بضيع. ليش حكيت هذا؟ وإيش سألتني؟ يعني بتعرف يا أنا كتير جماعة، آسفة. اللي مش أوكي. أنا كتير آسفة في للمشاهدين. مستويات من أوكي، أنا عرفت. بتكون شغالة. تفضلي. معلش، أنا عرفت ليش أنا باجي لهون. بديت بإني أنا ليش بحبش كتير مرات أكون طريقة تواصلي مع الناس هي هاي الطريقة اللي أنا بحكي فيها. أول إشي لأني بضيع زي ما هلأ عملت، وثانيا لأنه أنا بحس إني أنا كمان تبعت سينما روائية. أنا تبعت اللي كل إشي لازم يكون معد ومسبق وحوارات مدروسة ومعيودة 100 مرة. أنا مش الحدا العفوي كتير هاي، وحد مرات العفوية بكرهها، لأنه مش هي أحلى إشي ممكن يطلع. يعني لو أعطيتني الأسئلة وقلت لي ليلى اكتبيهم، اكتبي لنا إياهم، جاوبيهم كتابة، بيطلع كتير أحسن يمكن من أجوبتي هاي اللي عشان هيك يمكن الناس بتحب مشتتة هذا شوي. النمط، بتحب تشوف بجوز. ليلى على طبيعتها، إجابتها آه الأولى اللي بتفكر فيها، تخبطاتها. يمكن. ما عادتش الناس بدها، يعني لم تعد تقبل إجابات جاهزة منمقة مرتبة مصفطة. والله وأهلا احلى اشي وسهلا فيك وهيك. احلى احلى اشي المنمق والمصفط. انا يعني لا، هو ومنتج، يعني أهم شيء كمان إنه ومنتج. معنا ما في مونتاج. صح صح يعني صح مزبوط. برجع بقول لك انا بحب لاني جايه من السينما الروائيه، اللي انت مثلا الحوار انا وياك هذا لو انه بدنا نعمله سينما، بتعرف كم مره بينكتب وبينعاد وبتزبط وبتنقح يعني انا ليه يعني السينما بحبها لانه بحسها نسخه أفضل بكتير من الحياة، نسخة مدروسة من الحياة. الحياة هيك عشوائية ونص الحكي، إذا بتقعد تسمع الناس وهي بتحكي حواليك نص الحكي بلا طعمة. السينما كل شيء له طعمة، يعني كل إشي مكتوب، كل إشي هذا مفكر فيه. عشان هيك هي مكثفة وبليغة وأحسن بكتير، أحلى بكتير من الواقع. خلص نسكر إحنا ونروح على السينما. ما أنت خلص بتقولي لنا بالضبط. بدك ملايين، من غير ملايين بتجيش على اسمع السينما. اسمع اسمع اسمع، هذه لا هذه اظن كمان اشي له علاقة في العلاقة الحب الكره هذه مع السينما. انا بحبها وبكرهها كتير، للاسباب اللي حكيناها. بحبها كتير وبكرهها كتير، وهلا صار اظن واضح ليش. آه، وهذا يعني بذكرني، وفي ناس السينما دمرت ناس كتير، حبوها كتير وأحبطتهم كتير ومن إحدى يعني من أحد الناس اللي بحبهم واحد فرنسي قديم من اسمه جورج ميليه. قد ما حب السينما وقد ما عمل استوديو عنده وعمل هذا في بداياتها، في بدايات السينما الصامتة. عاشق إشي اسمه السينما. وبعدين هيك انخرب بيته منها يعني وكرهها كتير وحرق كل الأفلام اللي هو عملها، هو حرقها بإيده. هذا الزلمة أنا بفكر فيه دايما، لأنه هذا بالنسبة إلي مثال عن جد شو السينما، كيف بتكون بتنحب وبتنكره بعنف بنفس الوقت. ليلى شكرا. العفو. شكرا لك، يعطيك ألف عافية، وشكرا جزيلا. خلص هيك. يعني إذا ضل بدك تحكي إشي معك آخر كمان فرصة. لا ما فيش إشي كمان بدي أقوله، بس بدي أقول إنه شكرا عن جد على
هذا الحوار الغريب اللي ما عملتش زيه من قبل. و... وعن جد بتمنى يكون في إشي كان مفيد وهيك يعني بيفتح الأفق شوي لأي حدا حابب يخوض هاي المجالات في العصيبة في فلسطين. شكرا. شكرا جزيلا ويعطيك ألف عافية. شكرا. يسلم.